الو. تمام تمام كده. كده الصوت ده اشتغل، ونشغل الصوت التاني اوديو اوتبوت، ونشغل صوت الشباب. الو. ده مفيش صوت هنا، استنى نعمل ميوت. Now though, as low as he is, still represents a significant threat of damage, but there it is. Kuku Bumper going to be used to knock the mech out of the mech, and now Novi trying to pressure. يا جدعان في واضح ان في He's missing. دمار. Now with a super available. وطي صوت And الديسكتوب. finally, SK Gaming get on the وطي board. الصوت ده كده. They're awake. الو الو. ايوه يا رجاله، ايوه. الدنيا كده شغاله تمام. اتوقع كده كل حاجه شغاله كويس، صوت كويس، كل حاجه تمام. تاكدوا كده، معلش معلش، تاكدوا لي كده. But it means they need a fair amount of poke damage early in the round. ها Yoshi was huge, كله تمام. especially getting that shield. اوطي الصوت شويه، علي صوت معين شويه. Here for SK Gaming, can they put it together? ها We've got a ego on the field for Joker. And Lola hitting hard right now. Garrow's just lurking in this grass too. Yoshi trying to do a scouting report, but he just can't seem to find him quite yet. Navi on the left hand in. في حاجه غلط. Burst of aggression. Machine gun fire coming out of that. كل حاجه تمام. Knows he has to get to this early. Shield on Yoshi. He's trying to dive in, but the aggressive brawler goes down early. لا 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 لا. Yoshi slowed down, rendered useless. معلش يا جدعان. To his knees, and a lone choker is gonna have to find a way to clutch this up. 1 versus 3. It's good as Joker. كله تمام، انا شايف كله تمام. A little too much. لسه تمام كله فل. انت مصوت لمين؟ ما صوتش للاسف، ما صوتش، ما لحقتش اصوت. بس مش مشكله، لان انا اكتشفت ان انت في كل ماتش بتصوت. عاش، نايس. هنبدا نعلق، بس ايه، انا صوتت اليوم الاولاني بس. اكتشفت امبارح ان انا اصلا خلاص قربت اخد الهايبر تشارج، فقلت عادي لو ما صوتش النهارده بكره لو صوتت هاخد عادي. قشطه يعني، مش حوار. البث عندك متاخر فشخ، خلينا ايه نزود شويه، نزود السرعه. بس في حاجه غلط عايز اظبطها. في ستريم اتعمل كده مش عارف اتعمل ازاي، استنى فمحتاج اشيله. لايفات، لا مفيش حاجه، كله تمام. مفيش حاجه، لا سوري. تمام تمام. طيب الماتش الاولاني مين؟ ايوه قشطة. اوكي. The lowest frag for Zeta Division had many kills. الكاميرا قفلت، عمال اقول في حاجه غلط. طيب ماشي، استنى ما افتحها. Long ladder for our average player like myself, when not playing this KG is so good, but when you have professionals drafting and making adjustments, I don't think Daryl's too bad of a consolation prize. If anything, to get a shotgun brawler to go into the tank. I think you're right. Zeta Division were more than الصوت بتاع المعلق عالي شويه، اوطيه. استنى هفتح لكم وشي، بس استنى نقفل ده. ها الكاميرا قفلت، خدت بالي. لا تمام، اوطي. تمام. بس متاخر عندك 10 ثواني. لا يا اسطى انا خليته بتاع ده، المفروض كده مظبوط. We're going to take a right-hand turn in terms of game mode. It's going to be hot zone. This is control. The name of the game is holding that center point and playing at the objective. Your kills are nice. Kills aren't everything. I think كاميرا كهربتني. as well what we can expect to be selected. عبد الله محمد، تسلم يا باشا على ال5 ريال سعودي، تسلم ايدك يا معلم. احلى شباب الشباب السعوديه. حلو قوي حوار اللايكات دي لما اديله قلب. They don't have that first overall pick. You're going to see them tend to pick some of the better brawlers in the game. Mo, Surge. حاويس صوت ماشي. ايه حاويس صوت المعلق واطي، اعليه يعني؟ اعلي صوت المعلق ولا اوطيه شويه؟ ها اها. استنى افتح لك وشي. تمام. ممكن اصغر وشي شويه لان وشي ملوش لازمه. His win rate yesterday was atrocious. 14.3%. هوطيه شويه عشان ايه تشوفوه براحتكم. played. That's not a good sign. اوكي كده تمام. Pick misprevent. I know that SK Gaming are looking تمام. الصوت المعلق تمام خلاص ماشي. الماتش الاولاني سكي وزيتا. اوه. انت عارف والله اس كي ممكن يعني تكسب عادي، زيتا يعني مش في الفورمه. فاهم؟ كنجي انترستنج.
تمام تمام. اس كي ممكن تكسب، بس مشكله اس كي انها بتخاف من زيتا اصلا يعني، فاهم؟ اس كي يعني زيتا عامله الاس كي عقده نفسيه، فاللي تلاقيهم بيكسبوهم عادي الجماعه اللي هي اللي بتوع امريكا بيمسكوهم يفشخوهم، وبتوع اوروبا سوري بتوع اليابان وكده، فهي حاجه نفسيه يعني. افتح من الموقع يا كريم يا اسطى. لا الموقع بقولك بيبهدل الدنيا كده، بيعمل لاجات وحاجات كده. شايف اليوتيوب احسن بكتير كتير كتير كتير، اليوتيوب او تويتش. الموقع مش حلو. مش انت مش هتسألك، مش هتسأل ليلي. نايس. انا بحب ليلي جدا على فكره، انا شايف انها بطل رخم قوي، بس بس مش عارف ماشي. بس بعد ما جادجتها بتخلص بتبقى يوزلس. دولينج بيتلز، دولينج بيتلز. دولينج بيتلز ماشي. انا شايف كومب سكيل لحد دلوقتي احسن. بنين ستو نيتا ستو ده. لاري ولوري. تمام تمام. طيب لاري ولوري حلو قوي الصراحه، حلو قوي، بس قدام كينجي هيخش عليه اجريسيف. هيروح بقى مين؟ كنت هقول كارل، بس كارل لا. ايه الهبد ده؟ كارل مش حلو اصلا، ولا سيرش ولا هيروح ايه؟ سبراوت؟ لا سبراوت ده، ما انت الواد ده هيختفي وهيجي. كورديليوس عشان ينط ماشي. انا صوت الاس كي. تمام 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 تمام. بس متاخر يا فنان والله العظيم يا اسطى، والله العظيم جايب اخر. كان جايب لسه جايب اخره من دي كام دقيقه. استنى اهو كده خلاص اخره يعني، فاهم؟ متاخر 5 ثواني. طب اعمل ايه؟ اقدر اصوت الحين تقريبا. يلا بينا. انا عاجبني كومب اس كي الصراحه احسن. كومب اس كي رايق. يوشي بس لو يعرف يجيب شويه دوائر. ده دخل على طول، جيرو دخل. كنجي بيلف. كنجي على فكره يعمل قلق جامد قوي لناوي ومياو، اللي هو لاري وبتاع ده. ماشي اسكي ماشي حلوه دي من جوكر. ايزي كيل ايزي كيل ايزي كيل. وحشه دي، كنت عايزه يضرب ناوي احسن. كي اختفى لان هيل. اوف حلوه دي، حلوه دي من جوكر. جوكر اتوقع هيموت. خدوا. تمام تمام تمام. اتوقع هو قال لهم ان هو مكانه فين، فايش عارف. لان لازم يخش اجريسيف شويه. كلايه لازم، كلايه كمان. نايس. هايبر تشارج. ماشي كويس ان هو ما ضربهاش، عشان برضه لو ضربها فاهم حلو. لازم يضرب. ما كانش ينفع يموت. كنجي ما كانش ينفع يموت. يوشي هيعمل قلق. تمام هما كسبانين. يلا. حلوه الدوج دي من مياو. حلوه دي. لازم يهيل. ناوي غلط يا ناوي غلط. بصراحه كنت شايف ان هو يضرب على لينين يقتل كنجي احسن. هما واو بيكونتروا كنجي بليلي. دايم ليلي البطل المخفي. هيقتله؟ لا. اوكي تشريحه. لا هايبر حلوه الدوج دي من لينين، وحشه من ناوي. لا كان لازم بس اجيب كلايه. ماشي نايس. مهم قوي. خد واحد للريلمي. يوشي جاي. احدف سوبر جيز. كسبه. نايس فشخ. عويس علي صوت البث عشان واطي قوي. حاضر. حلو كده. سالب 12 اهو. اكتر. ممكن نوطي صوتي شويه عشان صوتي اكيد عالي. سو كلوز. والله هي مش المفروض تبقى سو كلوز الصراحه. انا شايف كومب مع اس كي، بس زيتا لعبت حلو. لف كويس ان جوكر شم الريحه. لينين كلا بصراحه. بالكات لاري دي غريبه يعني، انت جايب فاهم كنجي يتعذب شويه نفسيا. اوكي يوشي حلوه دي. ايه ده جاي بيلعب الجادجت دي؟ حلوه، كانتش متوقعه. لينين لازم يقتل. ايوه يقتل التاني.
بس ماشي، ده خد 34% في الاكس ده. خد لاري، خد لاري، خد لاري، خد لاري، خد يا اسطى، خد لاري، خد لاري يا اسطى، مش مشكله، فاهم؟ بس خلاص دلوقتي ملوش لازمه، من غير ما ياخدوا قتلوا. جيرو هيترموا هما الاثنين. زيتا ولا ماشي ماشي. فيس كام؟ ماله الفيس كام؟ الفيس كام شغال عندي عادي. اوه جامده قوي، جامده قوي جدعان. يا جدعان غلط غلط، كنجي ما كانش المفروض يسيبوه. الفيس كام فصل تاني، مش مشكله مش مشكله. يا نهار ابيض يا جدعان على التدمير، تدمير نفسي اقسم بالله. خلاص الجيم ده خلاص، الجيم ده خلاص، الجيم ده خلاص يا اسطى، انسى انسى انسى. خلاص سوبر من يوشي وخلاص. جيجز والله الكومبو واضح قوي ان هو معاهم على فكره، يعني اللي مش واخد باله من حاجه زي كده، لا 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 الكومبو يعني واضح قوي. نايس نايس نايس، باين قوي باين كده. 1-1 يا جدعان، الماتش ده فاجر، الماتش ده فاجر. اس كي بس اس كي عندهم شويه فانزات، مش قصدي حلوين يعني، بس عندهم فانزات كتير المان، اللي هو الجنس الايه، انت فاكر. عاوز مصوت لمين؟ انا بقول اس كي هتكسب، بس انا مش مصوت، انا ما لحقتش اصوت. شوف عادي، قاعد مش قاعد معاكم عادي اهو، مش بصيح، مش زي امبارح الشباب. الجوايز فين؟ عايزين الجوايز يا شباب، الجوايز بليز بليز. جوايز سوبر سيل، عشان عارفه ان انتوا ان انتوا لو خدتوا الجايزه مش هتتفرجوا اليوم التاني، فلا قفلت عليكم الجوايز، وايه يا اما تدالكوا النهارده يا اما تدالكوا بكره بعد بطوله العالم عشان تتفرجوا. كنجي محتاج يتمسم، مش محتاج والله حرفيا، والله العظيم حرفيا يا اسطى كنجي. يعني مش عارف، بس بطل ناجح، بطل ناجح، بطل ناجح، انجح بطل لسوبر سيل، كسبهم فلوس كتير، وهو ده المطلوب، ان البطل يكسبهم فلوس كتير. الشاشه مش واضحه، ايه ده اللي مش واضحه؟ انا فاتح 1080. لا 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 واضحه يا عم. نايس، انا وشي باين صح؟ ده انا كنت لسه هعمل شويه حاجات كده. يا اخوان الجيم اللي ماشي ماشي منور البث يا حمص يا اسطى، قالوا انت اللي منور البث. خلص وقت التصويت يا عم، والله مش فاهم الفيس كام يا حمص، اكبره يعني؟ حلو كده كده تمام، يعني انا بصغره عشان انت في ناس بتقول لي الفيس كام كبير كبير كبير. اوه الماب ده جامد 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 جامد، انا بحبه وهو يتحب الصراحه. اعظم ماب في مش اعظم ماب طبعا باك يارد في اللعبه كلها، بس الماب ده رايق برضه. والله البطوله من غيرك ليها طعم، والله البطوله من غيرك ليها طعم يا غبي، مش بتتقالش كده، المفروض تتقال البطوله من غيرك ملهاش طعم. المهم خدوا كنجي. تمام تمام كنجي ماشي. انا هوطي وشي شويه عشان ايه؟ اكيد عشان عايزين تشوفوا الدرافت. تمام. في فرانك على فكره، فرانك بيكونتروا، في فرانك وفي سيرجبان. في فرانك ريكو. حلو، ريكو مد هنا علم من اعلام الماب. حلوة قوي. ممكن ياخد جيل. جيل ده تقريبا كل الناس بتلعب بيه، انا بحبه جدا، انا على فكره انا جامد جدا بجيل يعني. معلش بس انا بقول لك الابطال الحلو بيها والابطال الزفت بيها. تقريبا هم خدوا جيل عشان عايزين فرانك، عايزين ياخدوا فرانك وما يخلوهمش ياخدوه. فرانك ممكن يبقى حلو. ستو عشان ما ياخدوش ثرور مش تبقى حلو اصلا ضد كنجي. دايناميك بيك حلوة قوي، حلوة. ياخدوا مين؟ حويس في واحد بيصيح لك بنده، مين ده؟ هيفوزوا اس كي مش عارف ليه، هنشوف ميسي ولا كريستيانو الاثنين اساطير.
مدمر. لا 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 جيل مش محتاج نرف. البريمو شوف خدوا البريمو عشان الفرانك، عشان الفرانك قلت لكم. ومع ذلك خد فرانك عادي، انا شايف ان انت خد فرانك وما تخافش والله. انا قلت لك هم خايفين من فرانك. عمالين يفكروا نقعد ولا لا. بصراحه انا عادي ما عنديش مشكله اخد فرانك في الموقف زي ده. حلوه السلسله اللي هو لابسها يوجي جامده قوي، بس طبعا حرام. اوكي ده وات ده غيروا الخطه خالص. غيروا الخطه خالص. كلت اكيد كلت دي ما كانتش في الحسبان عشان يكاونتر البريمو، عشان يكاونتر كينجي. هو ممكن بالنوك يعني بتاع فاسس. شايف بصراحة يعني الحق يتقال، الحق يتقال. انا شايف كده كومب مياو احسن، مياو احسن، الا لو لين ابدع بقى بكولت. بصراحة كومب زيتا فعلا احسن، فعلا خلينا نشيل وش. برضو البروم لما يجيب سوبر فاهم هيعمل قلبان. اوه ماي جاد لينن غلط، اوه ماي جاد غلط، ضربها اوتو ايم او لا مش اوتو ايم. حلوه دي من جيرو، حلوه دي. اوه جامده من يوشي، نايس بيج كيل بيج كيل. مياو جاب سوبر في الاول. لا مش هيقدروا مش هيقدروا مش هيقدروا، لا مستحيل مستحيل. ده ريكو لا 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 مستحيل. ماشي بيلعب بالسرعة، حلو حلو. هو لازم يلعب بالسرعة عشان البريمو صاحبه يعني، عشان ما يكسرش عليه. اوه حلوة دي من لينن. تمام كده مياو ضيع السوق. ما جابش بقى كيل. صح طول. مش حلوة الهايبر تشارج دي، مش حلوة. لا حلوة دي جيرو. اوف جيرو مبدع. اوه هايبر، حلوة الهايبر دي فجرة يا اسطى. واحدة تانية ما تخافش، جامدة موت جامدة موت يا اسطى. يلعن ابو ام جمدانك يا عم صراحة. اوه حلو السوبر ده، يا لهوي يا مياو. غلط غلط غلط، ده السوبر حلو. السوبر ده من صراحة يوشي مبدع يا جدعان، يوشي مبدع قوي بالجيل. هو طبعا مش بيلعب بالستو يعني. حلوة دي من لينن. لازم كيل لازم كيل لازم كيل لازم كيل لازم كيل لازم كيل. ماشي هيموتش، مات. جيرو رايق على فكرة بستو، لا قوي. الفيس كام فصل؟ ما انا واخد بالي، عادي عادي هفتحه لكم والله اصبروا. مياو جاب سوبر، الله جاب سوبر واربع تشارج. اوه وحشة فشخ يا اسطى، وحشة اوه بس جابوا كلاية، بس وحشة قوي وحشة قوي. خلاص جي هيقدروا يصدوها. لا تتصد. اكسترا تايم مع اس كي هتكسب في الاكسترا تايم. لازم اوه لا يا جدعان جيرو مبدع، يا جدعان جيرو مبدع بالستو. لا وحشة دي يا لينن. مياو بقى بيبطل خرا شوية يا اسطى، يا اسطى وحشة قوي، يا اسطى وحشة قوي. اوه ماي جاد يوشي معاه هايبر تشارج تاني. جي اوه حلوة دي حلوة دي. لا كده لازم لنا نجيب سوبر بسرعة، لازم سوبر. يا نهار اسود يا جدعان، ازاي ازاي بجد. اخطأوا بصراحة. البريمو لا يعني البريمو يعني كان خرا، بس جيرو كارا بالستو جامد قوي. حرام لان يوشي لعب حلو برضو اللي هو جيل يعني، وعمل اللي عليه الزيادة. شايف لينن بس يركز شوية، بس المشكلة لو لينن نركز شوية. مياو لو ركز شوية برضو يعني فيها خسارة. فهي المشكلة في ستو، لازم ما يدوش سوبر. اوه
حلوه اللي بعده. يا نهار اسود هيجيبهم هما الاثنين. لا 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 لان الماتش المفروض. يا نهار ابيض على البيض يا جد. جول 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 جول. لا لا جول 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 جول. لا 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 بكاية كولت المفروض انها حلوه بس صعبه موت. صعبه موت. هو لين حلو بيها مش هكدب عليك بس مش قادر يعمل بيها حاجه في الماب. ماشي جاب كلاه بس وجاب هايبر بس ماذا بعد. حلوه حلوه دي من يوشي. فاجر يا اسطى فاجر فاجر فاجر. لازم دي تيجي جول. عايزين يضيعوا السوبر. باصي لا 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 لا. مياو بيلعب حلو قوي. وحشه دي وحشه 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 اكتر وحشه لا لا. ماشي كويس انه جاب سوبر بس جيرو معاه سوبر. هيجيب سوبر. مياو هيجيب سوبر. البريمو جايب السوبر وهايبر تشارج ولينا نضيع الهايبر تشارج. او لا هو مش ضيعها بقى. هي كلها بتاعت ستو دي مهمه لان ستو هو اللي عامل قلبان. حلو ده حلو ده لو يعرفوا يقتلوا البريمو ممكن جول. ممكن جول. ممكن جول. ممكن جول. صعب. بعد الكوره. جوكر جوكر سوبر. جوكر سوبر وحش قوي يا اسطى السوبر ده. لا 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 ما تخشش بيها ما تخشش بيها. لا لا يا اسطى. جول جول. جول جول. ياه نايس نايس نايس. يركزوا والله ممكنه والله. لينين عايزين. يوشي لازم سوبر. يوشي لازم سوبر. يوشي لازم سوبر. لا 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 مش ده اللي لا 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 لا. ايوه لازم مع كولت بطل يك. صح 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 يا اسطى. اصلا يعني يا اسطى اصلا انا عايز اقول لك حاجه يعني. بص هو كولت دي خدوها حبي فاهم اللي هو اصلا ما كانتش في الحسبان ولا عاملين حسابهم خالص. واضح جدا ان هم بتاع ده بس هي زيتا غفلتهم فاهم. عملوا حسابهم ان هم ياخدوا البريمو الفرانك فجابوا له بالبريمو اللي هو خد لو دكر خد فرانك. فكانت حلوه منهم دي الصراحه. انا شايف ان انت كان ممكن تاخد فرانك عادي بجد وما تخافش يعني. فرانك فاهم ممكن باي هاكس كده تلاقيه جاب جول. بيست اوف 5 بيست اوف 5. امبارح كان بيست اوف 3 عشان المطوشه لسه دور اللي هو مجموعات. انما النهارده بيست اوف 5 فلسه في فرص. بص الجوكر جايب دامج قد ايه 400 وعندك لينين 400 ويشو 400 دامج عالي قوي يا اسطى. بس بص الزيتا 100 كلام فارغ يعني فاهمني. بس هي دي الكومبات الاجريسيف. والله انا قلت لكم ايه الهايبر الممنوع. الستة الجداد. كيف اصوت لبكره بعد ما البطوله دي بعد ما النهارده اليوم يخلص. افتح اللي هو الموقع وصوت عادي. صوت كده انت لو ما صوتش النهارده هيجي لك السكن بكره عادي يعني. الموضوع بسيط. هل كينجي يعتبر غش؟ لا هم عاملين حسابهم. يعني هم سايبين كينجي وعاملين حساب الموضوع ده. الكاميرا فين؟ ماشي يا اسطى. بيست اوف 5 كتير قوي. ايوه ما انا عارف انك مش كتير. هي دي بطوله. هي دي البطوله بس بيست اوف 3 قليل قوي. حرام فاهم. الماتش ده كان شويه كلوز. هويس الكاميرا هقوم اهو. These guys have been good in the regular season, haven't exploded in the postseason. This is a legacy match for these fellas. الماب ده حلو. الماب ده لاست ستوب حلو قوي. حلو قوي الماب ده. حمص فين مش اهو يا عم اهو. افتح يا كاميرا. عارفين بتفصل ليه؟ تخيلوا ليه.
to try and give him that move. عشان يا باشا انا عندي كاميرا غاليه عندي كاميرا غاليه واخدين بالكم جايبها من زمان كاميرا دي اس ال ار بس العيب مش في الكاميرا العيب في الوصلة اليو اس بي اللي انا جايبها ب 10 جنيه سبحان الله ليه لان دي جايبها من محل كان مرمي كده تحت بير السلم. So much damage can be applied, and this is also just a great answer into any aggression. If you want to get aggressive, Surge is going to shadow that brawler. Get those free tags so they can get to that tier 2, tier 3, and heck, that tier 4 stage is unbelievable. Yeah, absolutely terrifying to face Surge down at that stage of the game. Gem grab here, so a safe mid in Gus being picked up by Meow. Also someone who can empower those more aggressive side laners to move up, bully their opponents out, and take that map control. Clancy's available. We've seen that sort of looked at on some of these gen grab maps. حلو جس والله مش وحش جس. Maybe some of the more close quartered ones. Last stop is رايق. open in some areas, but Amber also been نفتح. targeted by Clancy. Is that aforementioned Clancy's? اسكي خدته؟ ماشي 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 That loves the long game. ماشي اهو وشي فتح اهو. اكبر وشي شويه. هنزل الحته دي من فوق. هنزل لتحت. هنزل لكم نمشي. كلانسي والله كلانسي مش يعني حلو بس مش حلو فاهم. اتوقع ياخدوا ميد بقى 8 بت مثلا 8 بت بايبر. حلو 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 بيزك براول. لين الواد مفتوح الواد اللي بيضرب طلقه وبعدين طلقتين 3 طلقات ده او اوتس يضرب طلقه وبعدين 2 وبعدين 3 او تارا. اوه تارا نايس. يا ترى كده كده بتلعب هنا كتير بس هما بياخدوها يعني عشان كلينسي يعني تكونتروا شويه. بعدين بشوفها صعبه يعني ما بعرفش العب تارا خالص بجد سيء قوي. كريمة تسحب علينا لما هتبقى صاحبة بسيطة ما تخافش مش هطول. ساندي لا يا اسطى ساندي ايه ساندي وحشة قوي. لا ساندي انت بتهزر. ساندي عشان يلعب ضد تارا لا هيلعبوا ضد لا مش لا وحشة وحشة طبعا لا to the semi-finals with a winner over regional rivals SK Gaming. By the way, it's not that it's acrimonious. These guys are friends. I got smashed by a Joker and Novi at table football the other day, so they hang out. But still, this game means so much to both of them, and SK Gaming now need to force a set 5. وده اخويا ابن الذين كنت قايل له يعمل لي اندومي ما عمليش الاكل وانا ميت من الجوع بجد. هاوس بشجع طبعا اس كي بحب اس كي. زيتا ما بحبهمش تمام عكسوه زي ما انت شايف عشان يلعب ضد الكنج. لا بسرعه حلوه الكليه دي من جوكر كبيره دي. مياو خطير وبرده الكسره دي رايقه والله. عكسوا عشان مياو يعرف يجيب له ليفل ولا حاجه. لا يا اسطى لا طيب لا حد يساعد مياو فاضل له طلقه على ليفل 2 ماشي جابه. نايس حلوه السحبه دي. لازم كل ما جابش الكل نوت يا الله. والواد لا لازم يمشي كمان يجيب ليفل 3 لازم اللي هو سيرج يجيب ليفل 3 ماشي. حلوه دي بلاش نط عليه لا خطير. جيرو بيلعب حلو قوي يا جدعان بس اوه لو تجيب الكلايه ماشي حلوه قوي اوه يوشي كيل لا هيكسر. هو عايز يقتل مياو بس مياو مش يخرب بيت لعبه. صباي بسرعه لازم ماشي اكسر برضه خسر. حلوه يا اسطى قوي من يوشي دي يا ابني. نايس عادي هايبر
اوه ماي جاد جيجز نايس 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 صراحة نايس نايس يعني اس كي كومباتها رايقة بيزك بس رايقة نايس نايس يوشي بصراحة الهايبر تشارج اللي جابها دي خطيرة أوي على فكرة الهايبرات بتاعت امبارح يعني عاش عاش هو مين ده؟ مين ده؟ ده تقريبا اخو المدرب شكله جنس خلاص بقى خلاص بقى هي حلوه بس خلاص كنت قاعد بتفرج لهم على الهولو بلاش اقولها بقى عشان اليوتيوب ما يشيلش البث عكس ايه التلاتة في نفس الليل كل ده عشان يخلوا ناوي يمسك الحته الشمال دي لازم جوكر يجيب سوبر لازم جوكر يجيب سوبر لا لا اوه لو كانت جت لو كان ده الشيلد ده حلوه حلوه من لينين حلوه قوي السحبه دي جادجت لا لا ارجع لين ارجع لين بسرعه ارجع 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 ماشي ماشي يوشي لازم يجيب ليفل 2 لازم يجيب ليفل 2 لو ما جابش ليفل 2 جيز هيوسك ان هي هينزل بكره مش عارف جاب جاب ليفل 2 كلانسي قرب على فكره من ليفل 3 حلو قوي ولينين جاب بتاع ده لينين جاب هايبر تشارج في اول الماتش كده والله نايس ماشي هو مش عارف يسحبه طبعا اوه بس والله جامده والله جامده والله جامده جوكر لو يعرف يكسر لو يجيب الكلايه تبقى عظيمه دي جادجت معهوش جادجت تاني لا يخلي باله لازم يخلي باله لازم يخلي باله لازم يخلي باله لازم يخلي باله طلقه يا جوكر طلقه يا جوكر يوشي برضه ما ينفعش يموت ولا ينفع اسمه ايه ناوي يخش ايه ده هو ناوي معاه الجواهر طب قشطه لا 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 جامد حلوه الزاويه دي حلوه الزاويه دي قاعد يدور على زاويه تظبط حلوه حلوه ماشي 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 كل اوه يا جماعه يوشي مبدع يا جماعه يوشي مبدع والله والله يوشي مبدع حتى في جيم الكوره والله كان مبدع نايس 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 البنج عندهم خارق طبعا البنج صفر البنج عندهم صفر عشان هم بيلعبوا بس ضربت 3 طلقات في نفس الثانيه عشان عندهم البنج زيرو اوف لاين عادي يعني عادي فريق اسكن مبدع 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 واتمنى ان هم يكسبوا الصراحه يعني مش عايز زيتا تكسب خلاص بقى كفايه عليهم كده نايس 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 فريق اس كي لكن بتسلك مع زين فريق اس كي تعبان لكن بتسلك مع ازاي فريق اس كي تعبان امتى ده مين قال كده يعني انت عندك لينين عندك يوشي والجوكر ايه ازاي ده تعبانين ازاي يعني حتى لو اس كي المنظومه نفسها تعبانه ولو ان هي مش تعبانه يعني كفايه الاسامي اللي موجوده معاهم العيال بتلعب حلو جدا بكات باستر غريبة انا ما بحبش بكات باستر ايه رايك في سانس والله العم والله يا عم يعني انا لو شفت ستريم لسانس بجري عليه تعليق جامد اجريسيف 1 فاهم هو كده اصلا غير ان هو لعبه مختلف قوي and really hopes that the Gus will allow the Buster probably to close the gap in a big way, but I don't think the Zeta division were ready for that Tara. الواد اخويا ما جابش الاندومي انا ميت من الجوع تخيلوا انا عايز اكل وفي لازم اطلب المراتب دلوقتي السلام عليكم هاتوا لي مراتب فعايز اطلب المراتب اسكي بتلعب عشان لينين بس لا ازاي لا فريق زيتا اقوى هي بس البيكات بس اسكي ايوه طبعا البيكات مهمه يا اسطى في اللعبه ما تقولش بقى ايه الاداء لا البيكات مهمه جزء كبير من اللعبه وهم بقى لهم سنين بيذاكروا عندهم اناليست وحاجات كده هطلع اجيب الاندومي This one's gonna be special.
Bounty where we're going to. And yesterday we got to see this map. Gus is certainly in the equation here. Byron, Bell, fun fact, second most picked brawler yesterday. Obviously a lot of knockout and a lot of bounty in that mix. So I wouldn't be surprised if we saw her here today. 10 plays, 60% win rate. At a professional level, you'll take that all day. I mean, the nest egg is just too good, Kenny. So important to catch out enemy brawlers and give yourself at least 2 stars upon that elimination. Very, very hotly contested. Angelo, gonna be taken away first here for SK Gaming. A great pick to start the draft with. He escapes the ban stage, and he was the 3rd most banned yesterday. I'm curious if this was very intentional. I'm seeing 2 throwers there, so Zeta Division definitely have something in mind, right? You don't throw out a Sprout and a Tick, 2 pretty overall on meta brawlers. They're occasionally picked here, but I think it's because they want to make a certain brawler shine. Larry Laurie? And I'm curious who that is. Yeah, maybe they want that leftover thrower, or maybe they just want a better matchup for themselves. They know something deep down. This had to be very intentional, though. Yeah, again, I mean, both can outrange Larry and Laurie. The Tick's a problem for Larry in general. Pipe are going to be picked up, so Zeta Division sort themselves out a sharpshooter. And if they're going to pick a specific thrower, it might have to be here, lest SK Gaming sniff out their strategy and take it for themselves. I think Piper a very safe first selection for their side on this 2-3 turn. You gotta get it right. All you have left at the end is just response to what SK Gaming to. So they want to start with a solid foundation. They have that long range. They have a dynamic playmaker. They have a great gadget selection, a brawler with a hyper charge. I like what they're doing here. And they're pairing it with Jean, who is traditionally a great Piper counter. They've got the magic puffs ability, the evil spirits they can send out. That chip damage normally really affects the other side. So I think pairing these two makes a lot of sense practically. We've seen Jean be pretty terrifying. We've seen Rival also go for a Jean Grey composition that used like a Grey walking cane into a Jean magic hand to secure a kill. That was one of the most exciting plays of yesterday. But Jean alone, who's been banned a lot through the course of this series, especially on those knockout maps, is always a threat. And the Carl picked up here for SK Gaming. How about some all-in potential for you? Yeah, I mean, this is aggressive. This isn't a tank, but it's certainly aggressive. They're pairing it with a Gus. Now they've got the bubble. They can apply that to somebody on Carl and make sure that he stays nice and healthy. A tailspin on top of that. And a good thing for them too, especially for this game, but especially on this map, one flying hook guarantees a blue star every time. And that is something so crucial at a professional level. And SK's comp here, despite Carl being present, does want to be defensive. They do need to look out for the Jean poke damage and the inevitable magic hand development. They're gonna have to find a way to mitigate that. Maybe they hope the Carl gets hooked. He can obviously get a bubble from that Gus and go in and be terrifyingly strong and have a lot of extra health. And so we go for the Pearl here. It's a safe pick. It's not the most exciting, but again, in these longer rounds, Pearl is an absolute menace. A lot of poke damage and a very pesky brawler. This is going to be a very annoying composition to deal with if you're SK Gaming. They can constantly put pressure on you. It's going to take a lot here. 2-2 overall in the standings. The margin for error has been reduced to 0, Brawl Nation. One set to decide it all. Vengeful Spirits here. The gadget pick up for the Jean. There's no potential really for all in outside of the Carl, and clearly Zeta aren't worried about it. Lamp blowout though wouldn't have been shocking either. Gero poked down early, and of course that blue star already going over to SK Gaming. Lana still in the mid, hovering around this wall, just trying to be annoying, a nuisance into Zeta Division. Yashi has the shield already ready too. He's got a Cookie Popper available. Navi's gonna now have to watch for that. Joker here pops super down. Can play that line a little more aggressively, but still has to respect Gero's damage. Now we'll look to step forward. It's up to Zeta Division to figure this out. They need to get Meow's super online, put Navi in a position where he can fully commit. Gero flashing a homemade recipe, Lenar able to outrange it. It's a lot of action. Big damage! For no kills, and the first one pops. Yashi grabs one. Navi trying to get aggressive here. I think this is a little bold. Angelo makes a tag. Lana wants more, though. He has a shield applied to him, and they force out a super from Gero, but the pull goes through. Response from Zeta Division. They get the blue star, but they're still behind by one, Kenny. Every magic hand has to connect here for Zeta Division. Lenar's the most durable brawler on SK Gaming and will still instantly get blown up if he gets hooked in. It's a little bit dangerous for Lenar there. Novi coming up on that right side, telegraph your potential all-in here.
Now they're backed up against their walls. The Evil Spirit, it does connect to Lana. Zeta Division now with the lead. Hypercharge popped as well, so they can have a quicker escape route. And now it's going to come down to SK Gaming. They have to get aggressive. And they have to go in with a Kyle, but that's a problem. If Novi builds a super, you cannot dive a Pearl when she has that super available. You will be blown up instantly. 10 seconds left, and SK Gaming trying to find a little bit of poke damage. Yoshi comes forward, super ready. Lana has to go in, hooked in, dive. It's going to be a jump from Yao. Still, SK Gaming come out on top. Full commitment, full trust, full force. The highest pressure situation you could possibly have here in Brawl Stars. These fellas putting everything on the line. What looked bleak for a moment is now SK Gaming on match point. It doesn't get much closer than that, Kenny. SK Gaming have to breathe a sigh of relief for having got away with that in the first place. The Gene is a problem. It's very scary to deal with Meow. Here's the Vengeful Spirits again. Good poke. Homemade recipe almost claims the blue star. SK once again backed up to their spawn side. Still the star advantage. They're playing this defensively. They don't have to overdo it. Normally a really aggressive comp, but they're going to be passive aggressive on this one. They're going to look for a mistake from Zeta Division and then strike. They know they're going to be defensive because of their ability to get that early blue star. But they're giving up a lot of map control. Lenar just steps out in the open. That's the blue star handed over to Zeta. Zeta Division now with a narrow lead. 1 star, the difference maker. Time dwindling on in both these sides, just trying to charge up utility. Joker pierces a shot through that indestructible wall. And Once more. Looking to get in position. Dangerous. That's over-aggression. Mistake coming out of Joker. I get it. He saw Meow was low. He knew he had the blue star as well. But an uncharacteristic overheat from the youngster. Here comes Gero now. Hypercharge. Getting a stat boost. Lenar is certainly going to drop here. Nice shield from Joker, but he won't walk away. Still, blue star back to SK. It's a 2-star deficit for the team in blue. That's important. Even though they're down, blue star matters. Not diving in. Okay. They're going for a little positioning here. They have to set themselves up for one final the push. hand. Crucial miss out of Meow. Composure now for SK Gaming. They know what they have to do. They need Yoshi super online. And Lenar needs to build one too. They need to be able to full engage here or get some ghosts set up for Cookie Popper activations for the Gus. Joker now, shot clock available. 1 kill Here we possibly go. away from day number 3. Lana in position, Yoshi flanks. Now he on the left hand Gadget in. pop. Yoshi looking for get him in position. This could be a rewrite of the previous game. It's Lanavi No time. chasing him down, and they've done it! SK Gaming! If you want to seize the crown, you have to dethrone the Kings. SK Gaming have put the world champions to the sword. In a moment that defies belief, SK Gaming turn a 2-star deficit into a 1-star lead, and that, folks, is all they need to send last year's world champions home. What a miraculous final game there. Back-to-back games. Look at this. Came down to the final seconds. Lenar low HP. He dies with 2 seconds left. And 1 single shot from Joker changed the entire game. This game, number 2, repeat. Lenar once again in position. Yoshi with the flanking Joker with a big time shot here. And Lenar اوه اسكيب scoops تكسب up بلا the بلا rest. بلا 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 The بلا kill بلا count بلا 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 actually بلا favoring كل Zeta يبلع Division's side. That is كل يبلع. tragic. اوه How to cook ده كده كسبت. Zeta Division Damn. a couple of extra stars to be taken from them. ابلعوا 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 كل اللي قال لي اسكيب طب ابلع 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 ما تنسوكاش. Over the course of bounty. But we saw both rounds. فاتني ماتش للتاريخ يا عم ما يا والله العظيم بعد ما بخلص ستريم بروح اتفرج على الستريم تاني مش ستريمي اكيد طبعا يعني مش مهول بروح اتفرج على يعني حد تاني يعني You don't see that فاهمني every day. In واتفرج fact, على we ماتش تاني rarely ever see that at all. ممكن اكل This World Finals has just been unbelievable. Yesterday, best of 3, as it felt like we were going toe-to-toe on this stage with every single team. The 2 seed, the 3 seed, throw it out the window. When you get to this level, every team is just fighting for their lives to the point where a world champion Lenin, goes العم، down in the عم، quarterfinals. عم. MVP for the people at home, the man that revolves around SK Gaming's entire plan, Lana. Had a big job playing the Carl on bounty means that he had to be the one ultimately to choose to decide when to go in. We talked about the win condition.
Make sure Yoshi can give him a shield. Send Lenar in. And it's the classic Swiss guy go kill strategy for SK Gaming that pays off in the very end. But none of that would work without Joker in the background, pulling the strings, the mastermind here for SK Gaming. That was a set that ought to be studied. هكلم بس الراجل بتاع المراتب والراجل بتاع الكابينة، حاجات كده يا اسطى، فاهم؟ عشان بس ايه كانوا مديني ميعاد. خلاص making it to the semi-finals. Something tells me it might just be destiny for this team. I couldn't help but wince just thinking about the team that's going to have to play SK Gaming next, and it's possibly the #1 seed in EMEA. Pioneer is going to be a strong opponent for them as well, coming up just a little bit later down the line. And on that lower side of the bracket, still more EMEA action. Reply Totem there, Rival Esports, a surprise team from this tournament. And now Crazy Raccoon, they see Zeta Division out of the way, and I'm sure they're not too upset about it. Oh, buddy, absolutely. The bottom part of that bracket also promises to tell a compelling story. Coming up next, it's a question of whether this Pioneer squad from North America, the team that looked to be the best in the region for most of the year, can they handle the heat that hmble are bringing? What do you think? Event.brawlstars.com. Head over there, get your predictions in, and get yourself some fantastic in-game loot, including potential hypercharge. You can see how much of a difference those have been making over the course of these games. It's been a pleasure to be in the booth. Mitch Leslie, Kenny Barlow. We're headed to a break. When we come back, it will be Pioneers versus hmble in our second quarterfinal. The 2024 Brawl Stars World Finals are brought to you by ESL, Monster Energy, and DHL. Once upon a brawl, a new evil emerged. A handsome young minstrel who once charmed crowds, now fallen to darkness, his smile but a shroud. A mischievous feline, known for his cute paws, now a master thief, unlocking chests and doors. A healing guitar and a friendly face, now a flaming skull, kindness gone without a trace. A delicious cookie baker, one of the best. Now a haunted castle, a ghoulish guest. This automaton once served juice. Now with his sword, your head he'll make loose. A knight turned into a nightmare. Nani and Peep now only want to scare. A fairy tale ending? No! A scary tale beginning! People often ask, how can I do become a world championship winner? What must I do to get Arms of Steel and Fist of Fury? The answer? Gimnasio Primo! You will learn to summon strength, summon asteroids, and serve a spicy jalapeno knuckle sandwich to even the strongest of brawlers. Fight with a fuego in your heart. It will not be easy, but as El Primo once said, no pain, no gain, no glory. Gimnasio Primo. It's showtime. انا عندي سويت شيرت على فكره زي بولا بولا بلبولا. Brawl Stars World Finals. It is day 2 and the action is already underway with SK Gaming eliminating Zeta Division from the competition just moments ago. But we got to keep the ball rolling and introduce our next quarterfinalists to the stage. Your first team is currently 1-1 at the Brawl Stars World Finals and making their debut on the main stage all the way from North America. It is Pain, Second Best, and Juan Carlos. They are Pioneers. بايونيرز البابا، بايونيرز لا خرع على البايونيرز. همبل هم اللي عمال عم اللعبة. سيمانتيك سانيوتوكا والله سيمانتيك ده يعني يا رب يوصل النهائي، يا رب يا رب. الواد ده تعب كتير قوي يا جدعان. On the desk, we've almost lost our voices from watching that last matchup. Honestly, that was some of the best gameplay we've seen in a while in the Brawl Stars Championship, and no better place than that
the Brawl Stars World Finals. Absolutely crazy. Well, we're going to gear up our next matchup. Let's touch first and foremost on Pioneers. A great run for them this year, Travis. It's got to be said, 2 Grand Finals wins, 2 Grand Finals appearances, 2 for 2 for them, and for Juan Carlos for paying for second best. اللي هيكسب ان شاء الله هامبل يعني احتمال 80% هامبل. ده اللي شايفه الصراحه. Honestly, he's been wearing these all week. I don't know if he's always chronically in bed or what, but you know he loves his long-range brawlers, and I think that reflects in the Piper. What a player he's genuinely been all year long. It really has, and it's been great to watch Second develop along the years, and he's certainly earned his place on the world stage. Fantastic to see him now being able to find his place, and certainly though, must be said, Humble are going to be a fierce opposition. عاوز ما تعزم يا اسطى. يا اسطى تعالى يا اسطى. يا اسطى ده اندومي ب 20 جنيه يا اسطى. كان في واحد امبارح عامل لي دونيشن ب 20 جنيه اقول له انا جبت اليوم اندومي. ده يسلم ايده يعني. And this team tops all of them as far as the regular season goes. Semantic, Lukey, and Boss being the Humble roster. Got to mention as well, Lukey, what a fantastic year it's been for him. Someone that I've really felt. اقسم بالله لوكي ده برنس. لوكي ده ملك اللعبه يا جدعان. الواد ده مصدوم. هتشوفوا النهارده هيأدي ازاي. بص حته عيل صغير يعني شبه ناروتو. أهطف من ناروتو. The fact that it's his first World Finals appearance. I mean, for someone in that position, you know, you've got to give him a lot of credit for how he's been handling himself. For Semantic, this is his 4th World Finals. For Boss, this is his 2nd. So in that regard, less experience, but that boy can play. Yeah, I mean, how much expectations he had behind him as well, coming into 2023 and 2024 when he turned freshly 16. He's really been living up to those month after month after month. He's been playing so well, and Humble being one of the most consistent teams in the world. And that's kind of سانتو انا عايز اقول لك ان انا كنت شاك ان الكيو ار كود اللي انت بعته هايبر سيرج مجاني ان هو سكام فكنت عامل لك بلوك على فكره. I can understand it. It makes a lot of sense for sure, but you know, I've got to say as well, like Semantic being like on the Humble squad is the most, you know, experienced of that squad. Before this World Finals, had only won 8 sets in World Finals. I mean, the 4 that they won yesterday made it 12 in total. That's the 3rd of his entire career of sets won in World Finals. So certainly had to break that curse, and that's brought him to where they are today. For Humble, this is a huge test for them. Pioneers and the North American region, for me, have been just excelling this year to all new heights. And I'm looking forward to seeing what they bring today. See, the thing is, I think this is اعمل له سكان ايه يا اسطى؟ لا طبعا لا الدنيا مش بالامان دي كده يعني. لا. First month they get knocked out first. Second month they win. Third month they go back to being knocked out again, and then the next month they win once more, kind of ending somewhere in the middle in July 3rd to 4th as well. So it's been a very back and forward year for them, and on the world stage you need the complete opposite. You need to always be focused. You need to always be bringing your best. And I just hope that's going to be what Humble are doing today. عبد الباسط عبد الباسط يا ناس شنو هذا؟ They've been all year long, and that is absolutely true. They've just got the 1 Grand Final wins out of the 4 Grand Finals appearances. So my reservation there was simply that, well, you know, you are and have been so consistent, but you've got to start to tie up those little loose ends along the way, and we're now on the world stage. You've got to secure those end 5th sets. Yeah, don't get me wrong, 2nd in 3 monthly finals. I'd be pretty happy with that going all year long. But nobody wants to finish 2nd. عبد الباسط اديتك مفكك. تأكد كده؟ تأكد كده؟ You want the bragging rights and all. Also that beautiful belt behind us on the stage as well. Oh, bridge too far. Bridge too far. Humble versus Pioneers. We're kicking things off in heist. 70% همبل. ما انت توقعت الناس تقول البايونيرز رايقين يعني. We were all united here on the talent side also, putting a lot of faith, it must be said, in the side of Humble, but we can't forget the fact that Pioneers have just تيست. بعت رسالة تقول لي تيست. They look really good in my opinion. For heist then, bridge too far. And a draft coming in, the bands being the Piper, the Mo, and the Kenji on the side of Humble. The Pioneers, the Lola, the Chuck, and the Melody. Definitely a nice thing to see the Melody taken out of the mix there. The Mo also, and the Kenji, I think for good reason. A first pick of Angelo. I hate this brawler on this map. It's just a nightmare to deal with. So the fact that that has slipped through is definitely a worrisome thing, followed up by the Amber of Pioneers, which we saw a little bit yesterday on this very place, but it just didn't really kind of bring in the goods. I'm so glad you expanded on hating Angelo, because I was like, what do you mean you hate Angelo? He's probably one of the best brawlers on the map. But yeah, it is extremely annoying. That, however, is not something I expected to see on a platform. كت What is he Sorry. NA, bro. Sorry. ايه كت دي؟ I mean, The Bridget Ford. it's really quite a worrisome thing looking at a kit, especially on a mode like Heist. It's definitely, you know,
not what I would expect to see, but something which could سغرت لكم وش spiral out كولت of control ماشي with the في right مولي. combinations, and they could be thinking Frank. That's all I'm saying. It's definitely one of those brawlers which comes up a lot in North America. That is definitely a boss brawler if I ever saw one. He is dangerous, absolutely dangerous on the Colt. And that was another one left wide open. You can just shred through that safe with a Colt if left uncontested. The damage gear rolling in on top of that as well. It really can go from bad to worse. I think that Pioneers have got to be playing a very cautious defense combined with the 8-bit. I mean, that's the recipe عبد for الباسط disaster here, Trav. سجلت كده براولر Colette, right? You see a kit on the other side, and you kind of like, okay, they're probably going to go attack. You 8 bit. mentioned the Frank, which is just absolutely out of the ordinary. We probably would have never seen it in competitive Brawl Stars before. So therefore, you can like, okay, they're probably going to go a tank. We'll take the Colette and kind of just shred through it. It's good on the map, good on heist as well. So we'll see what Pioneers do choose to bring in, whether or not they're going to just pivot off something completely different and just play something a bit more long range. ابلع يا عبد الباسط And I مفيش do تانك. have to question this Pioneers comp. بس ايه ده بس ايه يعني ايه الفكره يعني انت ماشي مفيش تانك فين بقى يا اسطى Pioneers have المحتوى got a point to prove with this. ماشي دارج فين بقى الحنان هتنط على بين مثلا نط عليه يا باشا احنا كلنا نفسنا ننط على بين حتى امبر بقوا ياخدوها امبارح برضو اتاخدت وسبحان الله اللي كان معاه امبر كيس امبر غريب ماشي هنشوف هيلعبوها ازاي ايه ابتدى الماتش Yeah, well, instantly invising straight down the mid. Luki going to be starting off with a few missed shots against him there, but eventually Juan Carlos will come out of that cardboard box and become visible once more. Boss going to pick up this left-hand side against second best quite early on and should be adding some decent damage to the safe to kick off this match. Halo as well as Juan Carlos and immediately humble. ابلع بس والله بقول لكم كيت ده بطل غريب فانتوا ممكن تتوقعوا منه اي حاجه يعني هو ينط دلوقتي على لوكي فاهم ايزي كلايه او ينط على سيمانتك رايح يمين يا ابني رايح يمين ده عمك بيلعب قدامك هاي مش لادر هو مش لادر يا حبيبي مش لادر مش بوبي هو قاعد بيختار بكاف خرا لا Semantic beaming it down, boss in there as well. Juan Carlos looks like he's pretty much giving up. He hasn't had a look in. Pretty sure he's got 0 damage in this game. And Humble destroy Pioneers in the entry game. نايس خلوهم يتوبزوا كده من سكات ايوه سمعت الجولين على الهادي يستاهلوا بس برضو ايه توقع ان الجيم التاني ممكن يبقى في جواه حاجه يعني اصبر يعني دي مش النهايه يعني. Having those kind of base raise ideas for Humble is exactly what they want in their strategy, and you've got to slow it down. Well, double right-hand side. I much prefer this strategy as well. Juan Carlos has kind of gone under the radar so far in the bush, but it seems Semantic might be scouting out, trying to get a feel of where he is. And Luki going to be able to join him over this side thanks to the ability that Angela provides. Almost takes him down, and Boss doing a great job here. Jump once again from Luki. The countermeasures are there, and it's all Humble once more. اقسم بالله لوكي ده يا عم اقسم بالله انت عم يا ابني الواد سكند بس ساب عم يا ابني انت جاي تنط على انجلو يعني انت غبي ومين بلوكي كمان والله انت حمار فعلا درافت يا اسطى ملوش اي معنى درافت غريب بيض ولا اي حاجه بس رب بس ايه همبل ما يتغروش بس عايزينهم يكسبوا بتنط على مين يا غبي ما هو واقف جنبه ما هو واثق ليه ما هو عشان في بني ادم جنبه كائن حي جنبه that's why Humble is staying firm on the right. Boss, Semantic, Luki, all 3 members going on the safe and getting the set in spectacular fashion. That was a walkover trap. What do I even say to that? What do I say about that set? I think it's pretty self-explanatory, to be honest. They didn't even get a look in. Pioneers had about 3% damage on the safe. I'm ready to see a Juan Carlos 0 DPS, to be honest with you. The stats are not going to be kind. I can say that for sure. Samantha came into the dressing room and said, we're going to lose today. Well, that was not a losing mentality there, for sure. That was just, honestly, extreme. I don't know whether Pioneers maybe just felt that they had a winning draft or whether they had a trick up their sleeve, but certainly it is, oh my word. يا لهوي Oh my word. يا لهوي
11 pain and Quancars, 11 مش 11 DPS. 11 دامج One يا عيني Quancars يا pain عيني is يا حبيبي يا 104, عيني that's abysmal. You يا gotta عيني say يا how عيني it لما is, بتتغرب Lodesk. يا عيني يا What's عيني that? يا Probably عيني one hit across the entire توبز game. توبز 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 11 DPS. توبز قدام zero عمك kills. الألماني Come ها on. Try الألماني something. ها زي ما Jump on توبست back, كده It's really ها disappointing قدامه for Pioneers. I من mean, you can't be getting defeated like that. Their mentality is going to be wavering. They're going to be all over the place. 80 I سنة think كده ولا honestly, that's حاجة. probably like the كان lowest stats I بيتوبزك think I've هو. ever seen on a world final stage. I mean, really disappointing stuff, and Pioneers can do better. I know, I've seen them all year long. They are a fantastic team. I'm not sure whether it's the nerves or whether the draft just didn't really go their way. But something is not right, and there is no time now to fix it, really. You know, you've got to come in more prepared than that. Yeah, well, we had confirmation the kit did in fact get 0 shots in the first game. So I think we know where to place the blame to فاكر start نفسه with. بيرفع كويس. Some والله reparations are still available. We've got a few more sets until حبيبي they're going to be افضل ايباد completely wiped out in لبراول competition. اي حاجه We're ايباد gonna have to برو make a change. We're heading on to فوق ال Sleepy Fields in 2018 Brawl Ball, and if he gets that kind of low DPS again, I'm 11 worried انش about what's مش going on. 19 I مش said ال going against 12 my بنت least تسعة. favorite brawler, but I kind of زي expected عمو it. التركي هايرة. لا يا عم Just يا عم one تركي maybe would be مين nice. يا عم Wow, يا عم Sneaky Fields. الاتراك دول Draft. منفوخين The برضو والله. bans already in. The Max, the Frank, and the Sandy for Humble. And at first only dropped off for Search, which I really احا love. ده سنايبر Very versatile to have. سنايبر Great توبز ولاك. counter also. The Rico, the Sandy, and the Mo banned by Pioneers, and certainly they like to bring their tanks on this map, so I like the Frank ban for that very reason. Solid stuff on their front as well. Kenji though, wide open here, just putting that one out there. Yep. Yeah, what a surprise. اوه كنجي Obviously تاني. getting picked up. But then again, Humble have the surge. اه That's بان gonna be فرانك decent كنا عايزين against the فرانك Kenji. يبقى They get مفتوح. added Darryl or something like that. كلانسي. And Pioneers are كلانسي. accounting for that أوه. exact eventuality. ماشي With هم no معاهم tanks سيرج on the بس انا ما alliances to قلتلكوا Kenji. للكوش We add the شوية. Clancy who's going to be able to get a lot of levels off those tanks. You just got to question now whether or not Humble is التركي going to run these ماشي tanks directly into it and ماشي. take them head off. Such a free استنى gale بقى. for me, honestly, going into that Kenji, and the Clancy was a nice Squeak pairing, مش to be هينفع fair, on mid. the side of Pioneers, but certainly Brawl Balls we know. I mean, the amount of utility that Gale brings هو to the سكويك هنا table, احسن ميد the عموما twister on the بس هو ball مش to هينفع really ضد just get كنجي. you out of a really sticky situation, as well as locking down some of these lane sides, exactly جيل that. I mean, يعني it makes هم perfect بيكونتروا sense. The كنجي Humble are بجيل reading ولو this one انها like صعبة a شوية. Yeah, you're reading it like a book as well. Today, you're on fire today with these Is that a graphics. compliment from you? Honestly, Holy. and that shows how impressed I am. That shows how impressed I am. Rare to get a compliment on me, especially you. It's a والله ما special أعرف. occasion for sure. It really is going to bring them out for the World Finals. Humble have their last pick now in 15 seconds to select something. And honestly, I wouldn't mind just tripling down with the Nita? tank لا، counts Nita. or taking a tank of their own, the Darryl, being able to add Stu on mid. the 2 rolls. But they're going to go with the Stu. أنا لو منهم أروح Just سكويك. use that mobility, get away أنا لو from the منهم أروح Kenji. سكويك. I love what Humble have got. انت لو منهم يا عبد الوسط Yeah, روح ايه؟ Stu, especially in those overtime scenarios, you're going to be able to really درافت just get a همبل nice عادي shot جدا بس with all the boxes فعلني. full down. And against some meaty brawls like Kenji, مش هقولها able to مش dash هقولها away, فاكرني provide هقولها؟ some speed zone potential at the back of that gadget also, or the breakthrough as well. On a map like Sneaky Fields, that can go a long way too. The third and final pick now coming in for Pioneers. It's got to be a good one. They are lacking to ايه رأيك range. سكويك أو These would be بيني؟ nice to have. Let's see. Charlie. أحا. Ooh. أحا أحا Charlie's been out of the kind of meta for a while. أحا بقى هبد مش عايزين. I was banking that one being an I'm certainly not Charlie. A brawler which, ironically enough, we didn't see kind of like once in last year's World Finals. And I'm not sure how much we've really seen it in this year's World Finals, but for very different reasons. I wish we didn't see it in this year's World Finals, to be 100% honest with you. It's just so odd to me. The drafts that Pioneers are bringing out, it's like they're such an underdog team trying to make a random draft pick that's going to throw their opponents off. But they're not that much worse than Humble. Humble definitely the favourites coming into this one, as the viewer said, as we said as a collective on the casting desk. But it seems like they're just throwing stuff at the wall and seeing what sticks. And the World Finals is not the time for that. Yeah, I absolutely agree. Semantic there, sending some love, looking very confident in himself. Gotta say a big shout out to the boss as well. He's honestly. looking good. He's looking great, isn't he? He's putting a lot of work in, and also when you look through his kind of history, he's had it rough in the years going by. You know, 2022 in Paris, getting reverse swept by STMN, not making last year's World Finals, and then coming back this year, coming back as strong as he has. Sing his praises nearly enough. تشارلي في كرة العراق تشارلي ده يا باشا كان اعظم بطل في فترة من الفترات بس هو مجرد ما جادجته تخلص جيجز هو جايب طبعا عشان جادجت تكاونتر ستو شوية على طبعا سيرج هي بتكاونتر سيرج بس بصراحة برضو البطل مش فعال انا شايف سكويك كان هيبقى احسن اي نعم ستو هيبدونه شوية بس سكويك هو البابا المد هنا اتوقع عبد الباسط فاكر
by the looks of the draft, I wouldn't Pioneers be surprised if combo. that exact same thing happens again. Pioneers ده عشان يعني معاهم البتاع ده. need to change what they're doing here, or they're تمام. going home early in day 2. لا انا عاجبني كومب هامبل، عاجبني كومب هامبل. يعني كومب بيزك فاهم، مفهوش اي حاجه واو يعني. سمنتك لسه صاحي من النوم يا عم، ده سمنتك ده كده. اخويا الطرش بتكاونتر السولو اتاك زي سيرج. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، احنا ما شفناش ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، شيل يا ابني ده كده، هو ايه اللي حصل؟ اخوان كارلوس كده كده لا ما يجيبش سوبر وخلاص. جيز ايه ده سيمنتك هيكسر. كده صح، كده بتتلعب صح. معاهم السرعه، كله معاه سرعه. لا اداله ليفل 2، اداله ليفل 2 بس دي جول دي جول دي جول دي جول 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 جول. لا صحي صحي، اكتر بطل بيعرف يدافع في صحي حلو. بس كده ظبط الدنيا، فاضل له واحده. لا هو كسر في كام منطقه وخلاص. عاجبني ان هو جاب الصغيره ما جابش الكبيره. كمان لوكي جاب السلو. كده الناس بحب الناس دي، بحب الناس اللي بتلعب سلو. مش عارف العب بسلو. ايزي اقسم بالله. ده هو ده الكومب. برن على هيرو وعبد الباسط يقول لهم تعالوا يا رجاله نلعب. هناخد كومب عادي. هو ده الكومب اللي بنلعب، ما ناخدش لا كينجي ولا مو ولا اي حاجه. هو ده الكومب اللي بنلعب بيه. ويوزع نايس. بص والله بص مستوى اتطور جامد. بص يعني ما كانش كده السنه اللي فاتت ولا السنه اللي قبلها. السنه دي بعد ما لعب مع سيمانتك مستواه زاد قوي، يعني مش عارف ازاي. الواد اللي بيلعب بستو حرفيا جامد يعني. سيمانتك من اروع الاستوهات، من اروع الاستوهات. هو ما بيتكلمش عن نفسه كتير زي باتش، يقول انا عندي استو، انا الفاجر، انا القادر. جول ايزي ايزي ايزي. ولسه معاه هايبر تشارج. لسه ده لسه. لا يا لوكي لا. ماشي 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 ماشي. حلوه حلوه حلوه. جاب بيها كلايه واداهم ادفانتج وادي جول. ايزي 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 يعني. سلام. شوف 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 شوف. لا والله لو انا، لا مش لو انا، بلاش انا، بلاش احلف انا عشان انا ممكن ما اعملش كده. لو حد تاني كان ممكن يخش بيها وكده، بس كان هيفيده. خلاص ما نو بانيك نو بانيك. الديفنس دي وخلاص. بين طبعا ولا اي حاجه. خلص جادجيتاته ولا لاقي 60 نازمه بجد. درافت خرا، درافت خرا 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 والله العظيم. يا الله. ساعات كده السهوله بتبقى في البساطه. السهوله بتبقى في البساطه. مش لازم يعني اللي هو هم خدوا كده كده احنا هناخد البطل الذي لا يلعب ابدا. شغل زي برضه اس كي من شويه. هناخد خدوا مش عارف يعني هناخد كوليت. كوليت ايه يا ابني في الكوره؟ وخسروا. احيانا البساطه بتبقى حلوه. سيرجي بيعاني، سيرجي بيعاني. سيمنت كسر دي كسرة غريبة، كسرة غريبة. حاسس انها ويست. هيكسر واحدة كمان. كان ممكن يجيب برضو اللونج على فكرة، مش وحش يعني. كان ممكن يجيب اللونج، بس هو تقريبا معهوش غير واحدة كده ولا اتنين. محتاج يكسر فين تاني؟ محتاج سوبر هيكسر في الجنب. كارلوس بيعاني، بيعاني بين حرفيا. وسكند بيست ما فيش اي كلام. بص لوكي قال له تعالى تعالى كده اخدك في الزاويه. الله بين عمل حاجه. حلو السوبر ده حلو. ما خلوش حتى يلحق يتنفس. يا نهار ابيض. يا لهوي يا جدعان. لو سيمانتك ده معاه هايبر تشارج. بين ضيع جادجيتاته. جيز خلاص بقى. بص كده يخش فيه براحته. هايبر تشارج زنق. جول جول جول. ميتين الايزي بجد. ده دومينيتنج. سيطرة مش طبيعية، سيطرة مش طبيعية يعني. مش عارف اقول ايه بجد. الناس هتسف عليكم بعد الخرا اللي انتوا بتعملوه ده.
وبتقعدوا تتريقوا على بتوع امريكا بتوع اوروبا ان هم ما بيعرفوش يدرافتوا. اوه يا بص، حلوه دي، كانت ممكن جول على فكره. والله العظيم كانت ممكن جول. الواد سكند لسه شايف هو ناس كتير اصلا بتقول عليه جامد، هو بيلعب حلو بس هو يعني بس معتني يعني خلاص. انا مش هشتم عشان ايه، في ناس اكيد قاعده جنب والد. حد قاعد جنب ابوه دلوقتي؟ اكيد لا. بايونيرز لعبهم وحش قوي. اصلا خوان كارلوس ده تقريبا دخل بطوله العالم مره واحده. بين برضو ده اول مره اشوفه. هو خوان كارلوس ممكن مره، والواد سكند بيست هو سكند بيست بيلعب من زمان بس دخل معرفش. You can hear the crowd roar behind hmble as they've been flawless so far. It's hard to believe that they can't go all the way, but we've seen some crazy turnarounds in the BSC, and this is the World Finals. What better time to see something from Pioneers? But it's very difficult to feel it, to get behind it from what we've seen so far. It just doesn't feel like the chemistry. تم السيطرة على الشباب، تم السيطرة على الشباب. الشباب ما بقتش شباب، الشباب عجزوا. والله هو رسميا المفروض سيمانتك هو العجوز اللي فيهم، بس هو مش عجوز يعني، هو عنده 23 سنة. افتح لي يا ابني الوش ده، ايوه كده. اتفضل لي كده، وريني الاحصائيات دي. ايه القرف، ايه القرف دي، ايه يا ابني الخرا ده؟ مسح يا ابني، مسح ازاله. خليك في اللدر. حلو اللدر ليه؟ حلو، جميل. يعني بتنافس هاير على المشاهدات، حلو قوي. انت وسنايبر ايوه انت اخرك كده بايتال شارك سنايبر هايره. انما البي سبورت ده ليه ناس لوكي الفتاك. ما انا قايل لوكو جامد. بحب اشوف شكلهم كده وهم بعد الاكل بقى. واحد مالوكس ماشي. عشان ايه؟ طبعا انا عشان صيدلي فبحب اختار اروق حاجه. كان ممكن اجيب راني، كان ممكن اجيب فواكه، كان ممكن اجيب داونوبرازول في ال40 وفي ال20، كان ممكن اجيب برشام، بس لا بحب ده عشان طعمه فاجر واجنبي، هو مش مصري. رحت اشتريه اقسم بالله لما كنت في الصيدليه كنت بجيبه ب3.5. رحت اشتريه امبارح لقيته ب6.5. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا جروزه. ايه يا عم ده عامل ايه؟ يا ريتني ما اخترتهم مناوب. ابلع. في حد يختار بايونيرز؟ طعمه جامد. الفترة اللي فاتت بقى يجيلي حموضة كتير قوي. الموضوع بقى رخم. ايه ده ماب؟ ايه ده؟ رفس هارد روك ماين رفس. بيزك قوي، بيزك براولر عشان سيرجيو كده يعني. نيتا جاس هنا كله بقى يلعبوا بصراحة. جاس حلو. جاس نيتا كلينسي. اتوقع خوان كارلوس بيجهزوا للسيرج. ريكو مفتوح. زي انسان ريكو ده ريكو ده المفروض بيتبند اول واحد. ازاي ده؟ بس في ناس يعني بتقول ان الكلب كاونتر ريكو. معرفش ازاي. شايف الريكو يدومينيت الكلب الصراحه، مش عشان كم مخده بيحطهم يبقى كده خلاص. جاس طبعا مد بقى ممكن ياخد بيني. بيني بان. شو بيني بان؟ الناس اللي بتتريق عليها وتقول بيني اعظم بطل في اللعبه. بيني بن بان ده ممكن ياخد لولا. والله كانوا يعني في فكره لولا كويسه. ممكن ياخد بيل، ممكن برضو 8 بت كمد يعني.
That's all I can say about it. They do have this second pick and they will follow it with a third shortly after that. They need a mid still, but they're going to go with the Daryl. داريل تقريبا كل الماتشات اللي انا اتفرجت عليها في الهارد روك ماين كان فيها داريل. حلو داريل حلو كده. هما بيقولوا لو عايز تاخد سيرج خده يروح المد بقى. لولا 8 بت لا ماكسبان بيل. لا بيل ممكن على فكرة. Get that aggression rolling in from Juan Carlos. Get that control coming in from the mid. And that gem carry that second been so consistently doing. And every mode مد يمكن لولا. جين جين قديم قوي قديم قوي قديم بس مش عارف بحسه فاهم يعني. حاسس قصة يضغط عليه جامد قوي. جين لازم يجيب شدات، ما جابش شدات جيز. حاسس يعني قص هنا هيسيطر عليه شوية. كلانسي ماشي حلو حلو. شباب الكومبين حلوين، الكومبين حلوين. انا شايف كده. يمكن عاجبني كومب هامبل شويه بس الكومبين والله حلوين. اللي هيلعب احسن هيكسب. ماشي. مين احسن لاعب في البطوله لحد دلوقتي؟ ممكن No one wants to see a sweep on the world stage. Not on day 2 of the Brawl Stars World Finals. And in we go. The pressure certainly mounting. The Pioneers. ممكن لين او These are favorites so far here from them today. Let's see what they can make of it. Luki already taking an affirming role in the mid with 3 gems to his name. Good. سمنتك بيحاول سمنتك هيحاول يلعب بالسلطان. سكند بس بيلعب بداريل. ده احنا هنستمتع. سكند بيست رايق. بس سيمانتك لا يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا سكند بيست. فضيحة فضيحة فضيحة. المفروض سكند بيست بالدارل يعني حاجة يعني ايه دينجرس. عكس اللين بس بعد ايه ما خلاص فاضل له طلقتين ويجيب الليفل. 3 طلقات بالظبط. خوان كارلوس برضو دي وحشه قوي الجادجت دي يعني ويست قوي. بص جاس دومينيتنج بين. حلوه دي من سكند بيست. فاضل له ضربه فاضل له اللي هو دبل. انا شايف ان هو يسحب ولا بلاش عشان ده معاه 9 لازم يقعد يخوفوا بيه. حلوه الجادجت. حلوه السوبر ده من جاس. لازم يقتلوه مش هيقتلوه صح. سيمانتك غير يا اسطى غير. لازم السوبر ده بيجي من بص. حلوة مهمة أوي الكلة دي ماشي تمام. سكند ليست مع سوبر. كلانسي وصل الثالث. تعالى بقى منك ليه. تعالى نايس والله. لوك لعب حلو قوي وسيمانتك يعني عمل اللي عليه زياده بصراحه. لا نايس قوي بس زي ما قلت لكم جاس هيدومينيت الجين قوي. جين حرفيا ما صعب اصلا برضو السحب يعني مش سهل. لسه لوكي عن تير والله جدا يعني. كنت عايز اصلا اعمل لكم يعني لعيبه في براول ستارز مظلومه فكنت هحط لوكي طبعا من المظلومين وكنت هحط ار بي ام هتشوف في الماتش الجاي تقريبا ولوكي هو في الماتش ده واو بي اي برضه. حلوة الدوج ده يا اسطى لوكي. عيب الدوج اللي انت بتعمله ده. انا عارف ان انت صغنن. دي هيموت. حد يلحقه. نايس. المشكله في سيمانتك مش عارف يجيب سوبر يا جدعان. مش عارف يجيب سوبر خالص. السحبه دي حلوه بصراحه. سكند بيست برضو شغال كويس. بيخش وقت ما كلينسي مش موجود. تريد
ايوه ايوه طلقه كمان ويجيب التاني. التاني ده يعني هو في امان شويه. سكند بيست عمال يجري. طلقه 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 طلقه. بس جاب التاني جاب التاني. عاش حلو قوي من بوست دي. اوه جيم معاه هايبر تشارج. اوه اوه لا لا يا بص لا حلو حلو حلو. اسمك ارجع ارجع. لا ده هيبقى 9 كده يعني. هروح النزله عندهم كمان. تمام كل قلت اهو في الكل دي. بسرعه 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 بسرعه. اوه يا نهار ابيض يا نهار. من البيز من البيز من البيز من البيز من البيز جابوهم من البيز. نايس نايس. اوه تمام. يا نهار ابيض جامد قوي جامد قوي. قلوب قلوب قلوب. تعجب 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 تعجب. انا اللي عمال احط تعجب. واو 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 واو. البتاع لا جامد. ايوه خدت بالي بس اشتغل. يا الله يا الله 3-0. والجيم بوينت يعني اهانه فاهم. انا هجيب الجواهر من البيز من البيز عندك. دايم لوكي ذا بيست. والله العظيم يا اسطى والله يعني من غير ما نتفرج يا جدعان يعني خلاص احنا عارفين الجامد واللي مش جامد. والواد صغير اصلا. الواد ده هو مستقبل براول ستارز عموما يعني. صغير. ار بي ام لا ار بي ام كبير شويه. بس حلو والله. انا عاجبني ان بص يعني اداؤه. هو ما كانش حلو الجيم ده قوي زي لوكي وسيمنت صراحة. خوان كارلوس ده ما عملش اي حاجة. سكند بيست تقريبا هو اللي بيلعب بس. يكون افضل لاعب في الجيل الجديد. لوكي نايس نايس. حد يعرف يعني مش عارف اقول مش عارف. سيمانتك حلو حلو قوي حلو والله. هامبل انا مش عارف ازاي بس هامبل يعني هم ابطال اوروبا. يعني هم ابطال اوروبا. انا ما اعرفش ازاي بس هم ابطال اوروبا. انا اتفرجت على الاي سبورت السنه دي يعني اللي هو المانس الفاينل تقريبا اغلبها يعني. غريبه جدا يا اسطى فاهم. اللي هو ده يطلع شويه وبعدين ده يطلع شويه وبعدين ما كانش في حد مكتسح يعني. حتى هامبل كانت الاول بفرق بسيط. ايه فايند جو زيتا خرج. لعبوا كتير قوي بس تيمه ضعيف. اتوقع سكند بيست هيطلع اصلا من التيم ده يعني. التيم ده هيتفكك بعد البطوله. سكند بيست يا عم يقول لك ايه القرف اللي انا بلعب معاهم دول. اوه ماي جاد اوه ماي جاد اوه اس كي هتلاعب هامبل. اس كي بكره هتلاعب هامبل. يا نهار ابيض. سيمانتك وهامبل سيمانتك واس كي بيف ابن لذينه يعني. دايما في بيف. الكوتش بتاع اس كي على طول يعني ايه في بيف معاه مع الواد سيمانتك لان هو كان ده فريقه القديم. فبكره هيبقى ماتش يعني اسطوري هامبل واس كي. اتفرجت على الماتشات دي كتير اللي هو الاس كي ضد هامبل. والله ده ساعات ده يكسب وده ساعات يكسب ده ساعات يكسب وده ساعات يكسب. طيب كريز راكون هتلاعب دلوقتي اليفيت يا جدعان. والله العظيم الناس دي اندر ريتد. والله اندر ريتد. انت ما تعرفهمش اصلا بس الناس دي والله اندر ريتد.
really يعني disappointing. كريز راكون اعظم فريق المرعب الذي ارعب الخصوم من الشكل الياباني. اليفيت ناس جداد، زيوس ده جديد ولوفي اول مره نشوفهم في الاي سبورت، بس والله العظيم الناس دي مع ار بي ام عاملين اداء اسطوري. كفايه ان هم يعني الاول على امريكا الشماليه، عذبوا ترايب، عذبوا ستامينا، عذبوا لومينيستي، عذبوا اخوان كارلوس. والفتره اللي فاتت ادائهم كان كويس، بس يا رب ما يتوتروا بس. اصلا زيوس ده كان بيلعب على موبايل، كان بيلعب على موبايل السنه اللي فاتت. كان مره السنس بيعلق على البطوله فلقاه فاتح موبايل وهو بيلعب، بيقول دود، طب باللهجه الامريكيه، دود is playing براول ستارز موبايل. ما قالش كده، بس هو قال حاجه شبه كده، قال البرو بيلعب اي سبورت بموبايل، البرو رايح ال سي كيو بموبايل. غطيها حويس يا تاو. طب ماشي سرع بس شويه حاضر. ان شاء الله ار بي ام هيأدي. هو عادي يعني، هو كان اخوه يعني. بنقدم بس ازاي. Not something that you necessarily expect to see when you wake up in the morning. Crazy things are occurring here, and it's one of my favorite world finals so far. Honestly, you just can't fault it. I mean, not to sound like a bit of a biased caster in terms of regions, but EU are looking good. EU are looking very good, I will say. And you know, I'm not going to say I don't like to see it, because I love seeing my home region do well. Don't jinx it. And also I get to, you know, laugh a little bit at Kenny and Reddy in the background in Anuba as well after casting this region all year long. But they might get a bit of a bite back with Elevate versus Fraser Raccoon next, and honestly, I wouldn't mind seeing it. Yeah, no, I really feel like, you know, I said from the beginning that Elevate are that kind of team which, you know, could really stumble in that first day or just struggle going to the second, but that's because this is their first world finals for the majority of them. It's just one of those things where you've got to be able to pace yourself, and they've been doing that pretty well. But it's crazy raccoon trap. I mean, you know, they خمس كسان طيب يا عزب. حبيبي من طيب يا عم، من طيب. محدش جاب لي ولا هديه، اقسم بالله ولا هديه. اليوم عدى مرور الكرام، بس انا اتقال لي حاجه حلوه يعني. كريز راكون عادي يدخلوا يا حبيبي، عايز تدخل بنت معاك في البطوله عادي، ما تدخلها. لحظه، ايه ده؟ هو انت قصدك ان هو الكوتش بتاعتهم بنت؟ طب ما هي يعني ايه المشكله؟ في يلا مش عارف اسمها ايه كده، ميزو. هو عموما عادي لو في بنت مثلا ينفع تلعب معاهم في التيم قشطه يعني، ما تلعب. بس فين يا اسطى؟ فين مفيش صعب البنات صعب ان هم يلعبوا. كريمه صوت لي من اسكي ولا همبل؟ صوت لي مش عارف. لا دي صعبه قوي دي يا اسطى، صعبه قوي. بس انا مبسوط ان يا اسكي هتوصل للنهائي يا همبل هتوصل للنهائي، في الحالتين يعني. دي حاجه مكيفاني قوي. صوت لهمبل يا اسطى. لا بقول لك ايه، ماليش دعوه. بص بابا جايب لي العطر ده من المملكه العربيه السعوديه. لو حد يعرف العطر ده، خلينا نحطه جنبي. اسمه ايه؟ الساف. جماعة السعودية تعرفوا العطر ده؟ هذه لك، مديني هدية. اوف ده مش عطر. عايز بخر عشان تشم ريحته. يا بس باين معروف براند. طب حلو ده اسمه عساف يا اسطى. بص ما اعرفش، هو يعني هو مش غالي، بس هو ب 100 او 115 ريال حاجه زي كده، بس هو بابا جايبه لي يعني. حلو قوي، التغليف جامد. عارف ايه دي الشكل الجامد ده؟ ايه ده؟ They call us heroes. They say everything is back to normal.
but they don't know how much we بص sacrifice to keep اوف it that اوف way. اوف اوف بتحط في قلب زي Some كده things يا never الله. change. مش ممكن يا عم عسل. Maybe they do. جامد قوي، جامدين قوي. مستحيل جان كارلوس طلع نوب. بص يعني مش عايزين نقول ان هو طلع نوب على قد ما هو يعني بكاتهم كانت خرا يعني. هما كويسين بس بكاتهم كانت خرا. مستر توكسيك لا يا جدعان ليه استامنا ما تأهلتش عشان في مانسلي فاينل هم ما تأهلوش فيه، وده ما ينفعش يا اسطى. المفروض استامنا تتأهل في كل المانسلي فاينلز حتى لو تاخد تامن، بس المهم تتأهل. ايه ده نينجاوي؟ هلا حبي عامل ايه يا اسطى؟ بقالي كتير ما شفتش القناه بتاعتك. منور يا عم نينجاوي يا اسطى. بالله عليك لو انت موجود قول لي ايه موضوع السبحه دي، عشان موضوع السبحه ده غريب قوي، عشان بقيت اشوفه كتير في الاسم كده وبعدين سبحه، يعني عن ماذا تعبر؟ مين لعيب نينجا ولا كريستيانو؟ مش هقول السؤال ده، مش هقول لا نشر الاسلام في حلو لا حلو اخش معاكم. اقول لهم اخوان كارلوس يا عم ده قلب الدق بجد والله، قلب الدق. لا تقول لي حبي اغاره مستو، انت لسه شو رايك تصير معنا بليز يا اسطى؟ والله ممكن يعني والله بجد. العطر اللي شاريه ب 170. بص هو حلو يا جدعان. انا بقول لكم خوان كارلوس ده اصلا ولا تلاقيه هو ليه في السياسه ولا ليه في اي حاجه، ده هو بس يعني اللي هو واحد قال له ما تيجي معاه، يعني هتلاقي واحد اسرائيلي حقير، بلاش حقير، واحد يعني عرس فاهم، قال له تعالى خش معانا، ف هو اللي جذبه فاهم. هما بيعرفوا كده ايه يجذبوا البتاع كنوع من الهايب يعني كده، فعملوا كلان ودخلوه فاهم، اللي هو احنا مدخلين الاول على العالم عشان ننشر حبيبي والله. سبحة حويس تيم ايه كل ده عايز يخش سبحة؟ طب سكرين شوت بقى عشان ايه اخش انا وهيرو نخش فاهم، انضم للسبحة. يعني عايزنا ننضم للسبحة. عبود من طرف نينجا ادخل فريق السبحة. نينجاوي جاب الشباب ونط في الستريم. اهلين كله سبحة. الله اكبر. حاضر يا اسطى، حاضر والله هكلم الشباب واقول لهم حاضر. عايزين سبحة يعني ماشي تمام. طيب ماشي خلاص يعني اكيد ماشي يا اسطى ماشي انضم للسبحة عينيا سهلة بس لا استنى يلا بقى انا هطلع بمصلحة بقى. السبحة محتاجة 80 جوهرة وانا مش شاحن تاني، انا كفايه اللي انا شحنت 80 جوهرة. هتغير بقى الاسم بكام؟ شفت لسه بنقول 70 ولا 80 مش عارف، 80 او 90 والله مباراة اس كي اخي هتبقى حلوة جدا. حياك لفريق السبحة حويسي. ماشي يا عم سبايدر ماشي يا اسطى ماشي تسلم ايدك. مست عايز نخش فريق نخلة او ممكن اخش فريق ام اس موست ام اس حويس كده. انا النخلة مش هخشها انا اسف. ممكن سبحة مفيش مشكلة، السبحة قشطة. انا افوت معكم. هلا السبحة ماشي كله ده عايز سبحة تمام. طب بص انا هعرض الموضوع على هيرو وهنتفق
لو ينفع لو قال لي يخش هنخش. اتفقنا؟ لا مش اتفقنا طبعا، مش محتاج هيرو يعني. ما تعمل فريق، ما احنا كان في فريق عاملين اللي هو 1v3 1v9 يعني 1 ضد 9 1v9 و1v3. ده الفريق ده كان من اختراع انترستيلر ورامز محمد وهيرو. كان فريق حلو يعني الصراحه، وفي ناس كتير يعني قلدتنا يعني، بس يلا ايام حلوه ايام حلوه. انت منين من القلوبيه يا حويس؟ يعني منطقه جنب الخنكه كده لو انت تعرف. هل هيرو مراتك؟ هل عندك شخصيه؟ لا يا عم، هيرو ملك الرجوله بجد. هيرو ملك والله. بطل حنكه يا حويس. بس والله بجد انا مش فاهم ايه موضوع السبق. يلا انضم الفريق. حاضر. فري جيم لكريزي راكون. لا لا تستقل بعمامك، لا تستقل بعمك اللي في النص، ما تستقلش بعمك. ار بي ام هو الباب. كينجي البطل المفضل. ايه اصلا انت لسه منزل لعبه امبارح؟ ايه كينجي بطلك المفضل ده؟ يا عم يا عم ميتين كده. يلا نخلة وصبح بنفس الوقت. ماشي. فريق وين لكريزي راكون. هتصدقني بعد كام فري وين لكريزي ماشي يا سنايب. تعال نشوف كينجي حتى جيب الماتش هيبدأ. كينجي يساوي كرينجي. صح. تحياتي من السودان حبيبي يا اسطى، ملوك الكوكب ولا اعزاء لجماعة الحفر. يا حويس دلوقتي مجمع خانكه منين بالظبط؟ انا من خانكه. لا مش هقول لك بالظبط، مش هقول. حويس سبان اختفى فين؟ ما كان موجود امبارح. كله فري وين لكريزي راكون، كله شايف كده. تنساي طبعا براول ماكس والاكله بتاعت السوشي. بيزك سو بيزك. لا تنضم للسبح. حاضر مش هنضم. حويس ليه مصر مش بتشارك في البطولة؟ والله قلت امبارح ايه السبب؟ البينج عندنا لعيبة عندنا لعيبة كويس، بس البينج مفيش سيرفر شمال افريقيا، في سيرفر اوروبا، احنا بنلعب على اوروبا واوروبا بعيدة عننا شوية. بدينا فيديو مع صبان. حاضر. حويس 1800 بيعملوا بمصر حاليا. ماشي بيعملوا ايه في مصر حاليا؟ 1800 ممكن تجيب لك بيهم. ممكن تجيب لك بيهم سماعة مثلا. سماعة. ممكن تجيب ممكن تجيب راوتر كده يعني. هي ده اللي يقدر يجيبهولك، مش اكتر من كده. بيلعب براول. ما انت سالتني السؤال ده كيف احوال رامز يا كريم؟ والله العظيم ما اعرف. رامز من ساعه ما دخل الكليه وهو ما بقاش يجي كليات كتير، بس يعني كل كام شهر كده بيعدي علينا يعني. ارتي ما ايه باونتي كان كان الجراند سابوا لهم مو. ازاي سابوه؟ ماشي. جين لما مو يخش عليه يعمل له نوك. تمام. ارتي لما يخش عليه يضرب جادجت ويتحول لسوبر ويقتله. ممكن. بروك وحش قوي. بروك وحش مش مختلف، لعبته كتير هنا مش حلو. كارل لذيذ بس مش قوي برضه. كومب ده غريب قوي. كومب بتاع اليفيت. كومب كريزي راكون لحد دلوقتي متماسك، ياخد ثرور. حتى الثرور والله ممكن يعني، ما تخافش يعني. هو المفروض اصلا واخدين بروك عشان الثرور. سكويك دايم. حلوه البكه دي. حبيت.
والله حلوة. كارل ضد ار تي مش حلو. لا لا مش حلو مش حلو. سكويك مش قوي. كارل اندر ريتد. دي حقيقة. دي حقيقة دي حقيقة. انا بس مش عاجبني بيكات بروك، فانا مايل شويه ناحيه كومب كريزي راكون. انا بحب سكويك قوي هنا قوي. هنشوف. انا مايل شويه زي ما قلت لكم ناحيه كومب كريزي راكون. تمام. اول جادجت ضاعت لازم تنسى. ماشي. بص طول ما هم مرجعينهم الترجيعه دي هم في امان. بس مش هيفضل طول الوقت. لسه جين لسه اسمه ده معاه 3 جادجت. لسه معاه 3 جادجت. وجين قرب يجيب سوبر او على الاقل دلوقتي في نص السوبر هيقدر سحب. محدش بس ايه. ها اوه حلو السوبر ده. حلو قوي السوبر ده. حلو قوي. لا لوفي ماشي. جامده قوي. لا هيتسحب. اصبر. صح يلا. يخرب بيتك يلا زيوس. يخرب بيت ايه يلا الجمال ده. يا عمري على مين ده. مين الكار. لوفي. والله العظيم يا نهار ابيض يا جدع. مش ممكن. بص انا عايز بس ايه. او خلاص خليه بعد الماتش. يعني خطيرة بقى دي بقى اللي خطيرة. حلوة يلا من زيوس بروك راق قوي. لا هايبر. لا مات. يا نهار ابيض. ار بي ام ما ينفعش يموت خالص. ار بي ام ده موت. نايس ديفنس بس. هيموت. يا الله. على الزرقاء. يا الله. حرام والله حرام. Once they conceded that mid area, that's when they started to seriously suffer. We'll see once again though, Luffy starting off, getting this blue star. Elevate already in the lead, they have possession of mid. Tenside's gonna try a different creative wave, getting around the left side, chaining up some of these shots. كارل فعلهم الجير ممكن. ماشي. والله العظيم زيوس مبدع ببروك. والله مبدع. Zeus doesn't mind breaking open some of these walls that can be a critical position for Elevate to control because Crazy Raccoon had المشكلة even if it was for such a short duration. They're occupying this right side and كارل. بس انا خايف على كارل شوية. They're in a very safe position. هيرجعوا كارل. But once they let Crazy Raccoon take control of mid, that's once again where Tensai on the sweep is going to become a massive زيوس هيد. ار بي ام خش مكان. بس رجعوا اسمه ايه ده لوفي. رجعوا لوفي. تنساي مرجعوا جيم. رجعوا البيز. يا عمري. يخرب بيت جمدانك يا ار بي ام. دخلة غير متوقعة. السوبر ده وحش. مش حلو ان تنساي يخش. ار بي ام مات. سحبه. كويس ان هو اضطر يصرف شدة كاملة عليه مع انه دمه كان وانشوت. يا لهوي. حلوة دي من لوفي. حلوة. يا نهار ابيض يا ابني. يا جدعان تنساي ما توقعهاش اصلا. يا لهوي يا جدعان. مش ممكن يا جدعان. انا مش عارف اقول ايه. انا مش الناس اللي كانت عماله تقول لي كريزي راكون فري جيم مش عارف ايه.
انا ما بغلطش يا حبيبي. بص بص بص، شايف الفيتا عامله فيهم ايه. حتى الجيم الاولاني اللي خسروا ده يعني كانوا نافخينهم. لما اقول لك الناس دي كويسه تصدق ان هم كويسين. خلاص اسمع الكلام، ما تستقلش بالاسامي اول مره تشوفها. يا رب يكسب، يا رب برضه يكسبوا. في عشوائيه يا اسطى، والله مش عشوائيه، لا هم بيلعبوها صح. زيوس حلوه بس انت اديته 3 برضه. ما كسبتش قوي برضه، خدت 2 واديته 3. طيب عايزين كسره من زيوس رايق. ماشي ماشي حلوه. سكيك هنا مستفز، انا بلعب بيه كتير هنا. كي ار بي ام، لا انساي جاب كلات. حلوه دي من لوفي، حلوه. RBM does not have super up, so no all-in available here to the bow. Luffy does, but holds the blue star and needs to respect RT's up close damage should he look to engage. It's going to be difficult for Elevate to play aggro here because Moya is ready to punish with a pull. Luffy, same deal. He can't gadget in on Sitatampo because he has that super ready to go. We'll see a super in from Zeus, but no real damage onto Tensai, especially as it's all being healed up by Moya's magic puffs. Okay, hypercharge here coming out from Zeus. The move speed is terrifying. Tensai's down. Luffy maybe overextends. اوكي ايه ده في دخله حصلت صح؟ جابوا كل كنت عايز اشوفها دي. لازم يديفنسوا دي. اوكي زيش معاه سوبر وحش لسه السوبر ده. لا كارل ابعد. ار بي ام معاه سوبر. نايس كيل باي ار بي ام. جابوا في اخر ثانيه يا جدعان، اقسم بالله اساطير. كله يتوبز اقسم بالله اساطير. كلها اللي جابها دي في ها تنساي بيرمي. تنساي من امبارح يا اسطى بيرمي. هاش استقلتوا بيهم، انتوا استقلتوا بيهم بجد. يعني عمال اشرح لكم قبل ما نبدا ان هم مش قليلين. بجد الفريق ده انا لو شفته في النهائي انا هتكيف. حقيقة هتكيف. من واحد كان بيلعب على موبايله بيتريقوا عليه لواحد في نهائي بطولة والله العظيم. دي كانت جامدة قوي، الدخلة دي كانت جامدة قوي، وهنا لوفي حصله فاهم. لا ودي الكلاية دي مهمة قوي. ار بي ام على تنساي. They don't want to push in on an enemy that they're unaware of, especially. فريقك محظوظ. لا مش محظوظ ازاي يا ابني؟ محظوظ ازاي؟ بتتفرج منين؟ بتتفرج في ستريم تاني يعني ولا ايه؟ عاش رجاله، عاش حتى لو خسروا. اساطير بجد. ماتش جامد والله العظيم. اجمل لحد دلوقتي، ده اجمل ماتش بتاع ده. raccoon, as good as they have looked, they have seemed to be more fallible than ever at this World Finals. And those are the reports coming out of the Scrimbucks exchange, what we've seen from them in the group stage, play dropping. الماتش الجاي هيبقى ايه؟ يا رب ما يبقى جواهر، عايزينه يبقى كورة بقى اللي هتفرق قوي. فازوا الجولة لكن لن يفوزوا بالحرب. ممكن تنصحني بايباد ميني؟ حويس انا عايز اجيب. لا ما تجيبش ميني 60 اف بي اس. انت عايز 120. لو عايز براول اوعى تجيب ميني. جامدين بس الفكرة في الخبرة. طبعا اليفيت مش ما عندهمش خبرة في الوقف على الستيج خالص. ار بي ام بقاله كذا سنة بيبقى في بطولة العالم، يعني هو عنده خبرة. السنة اللي فاتت كان موجود واللي قبلها كان موجود، مش عارف اللي قبلها كان موجود ولا لا، بس آخر سنتين كان موجود، ودي تالت مرة ليه. إنما الاتنين اللي جنبه ما عندهمش أي خبرة.
بس مع ذلك لا، وحوش وحوش بيلعبوا عادي فاهم، ولا اي حاجه فاهمني. فما فيش توتر يعني، حتى هو في اول ماتش ما كانش متوتر. اتوقع ان هو بعد المكسب اللي هو كسبه ده هو عادي ما عندوش مشكله. هو خلاص هو كده مش مهزوز فاهم، كانوا بيلعبوا حلو. فنايس نايس نايس. انجلو حلوه حلوه قوي، حلوه قوي كستارت. ميلو دي مش مفتوحه، في كولت مفتوح، حتى داريل. داريل كولت مفتوحه. اوه كولت مفتوحه يا نهار ابيض. مش هتتساب كولت دي. ممكن يسيبوا لهم كولت، بس لا هيسيبوا لهم كولت وانجل. 8 بت كده هم قالوا لهم عادي لو عايزين تاخدوا. طبعا هم خدوا 8 بت عشان 8 بت ايه يعني كولت اللي بالكونتر، فقال لك ايه يعني بمعنى حتى اللي بالكونتر. ماشي ماشي. ايوه تختار ايه؟ كولت مثلا؟ بيل لا، بيل مش هتعمل دامج ولا التاني ده هيعمل دامج. داريل لا، داريل مش هينفع مع كولت. كولت ياخد ميد بقى. ميد بيل بيل بان ايه ده، ايه الغباء ده. جيسي مش بيلعبوها على فكره عشان العيال دي بتعرف تدوج حلو، فجيسي ما بتتلعبش، بس هي حلوه في اللو في اللادر وكده. تشاكا مفتوح. هو تشاكا مفتوح. مش عارف بقى ياخدوها كتير قوي الموضوع ده. بيني يا اسطى، بيني فجرة برضو، بيني عادي ممكن ياخد بيني دلوقتي، بس تشك مفتوح. والله يا جدعان تشك ده جامد. ولا تقريبا سيمانتك بس هو اللي بيعرف يلعب بيه. الصينيين دول معرفش، اليابانيين دول مش عارف يعرفوا ولا لا. Well, also, Amber, crucially, very good against slow brawlers. Brawlers that cannot strafe left to right out of her line of fire easily. حتى بايرون ايه. Really struggle. حلو. Bonnie? بس كومبوم بطيء قوي، كومبوم كحركة بطيء قوي. RBM هيحرق فيه. كومبوم كحركة بطيء بس هجومي، عارف كومبوم هجومي قوي. هو صح هو صح، هو يعني البكايه الاخيره لازم تبقى يعني اللي هو قناص. الكومب لوفي كومب اليفيت ده محتاج ضده يلعب قناص. طبعا بيل بان وايبر وبايرون، حتى يعني حتى مبندين بايرون. يعني مفيش قناص تاني غير مندي. فقشطة بوني شغالة يعني. عجبني قوي شعره قوي قوي، انا اول مرة اشوفه كده. بوني صعبة فشخ، هي بطيئة هي بطيئة و8 بت بطيء. كولت برضه هتجيب شوتات بالعافية يعني، ماتش مش سهل بس هجومي. لو نطوا على الخزنة او لو راحوا للخزنة هيفشخوها. بعكس الكومب التاني، الكومب التاني شوية يعني ايه لوفي اللي هو دفاعي وهجومي شوية. كولت هجومي بحت. RBM نفس الفكرة اللي هو هجومي ودفاعي الاثنين وكنترولر يعني. حويس عليك ملاحظات اليومين دول ايه ده زي ايه؟ الاثنين والله انا عايز اعرف نوع السماعه دي. الاثنين والله شعرهم جامد، الاثنين شعرهم جامد. ما خلاص اعمل شعرك زي كريم. لا يا اسطى انا كنت عامل شعري زمان اصلا كده اللي هو البانك زي تنساي كده، بس خلاص بقى ايام الشقاوة، دلوقتي كبرنا بقى وما ينفعش. انت عارفين انا حلقت شعري امتى؟ حلقت شعري قبل ما اقابل حماية، يعني كان طلب ان هو يقعد معايا عشان يعمل لي انترفيو يشوف مين الكائن اللي هيتجوز بنته ده. فطبعا كان لازم احلق، ما ينفعش اروح له بتوكه فاهم، ما ينفعش اروح له بتوكه، فحلقت قبلها بيومين. يعني قلت لكم على شويه اسرار ليا. يلا
تمام تمام. حلو ان بوني بتلعب ناحيه الشمال. حلو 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 قوي. That's going to allow RBM to push forward and note that RBM is كل charging تايموت. up his super for كل free تايموت. with that gadget that he placed at the back left. We see Tensai تنساي completely laser taken down and even trade here for Elevate. They're still being cautious about pushing in a mid. حلوة Zeus is من actually getting زيوس. quite aggressive though behind this 2x2 and اضرب. Moya is now up to his first super. ايوه ايوه صح صح. دمروا بس التورت ده. ايوه حلو حلو. لا كويس ان انت بتجيب دامج. يلا اقتل تنساي اقتل تنساي اقتل تنساي. الواد زيوس ده بيلعب حلو على فكره يا جدع. قربت عليه ولا ايه؟ اوه ار بي ام دخل. ار بي ام دخل. ار بي ام دخل ايه يا ابني؟ ار بي ام في البيز يا غبي. بني نطت فشخت الدنيا. على التعذيب تعذيب تعذيب. البت معاه رينج اكتر مني. ماشي حلوه حلوه الدخله حلوه من ار بي ام. حلوه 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 الجوك. ارمي ايوه حلوه الحرقه. ملك يا ابني ملك. والله هي صعبه بس هو عايش. مويا عايز يجيب سوبر. ار بي ام دوج ما تموتش. ار بي ام ما ينفعش تموت دلوقتي. زيوس لازم يموت. زيوس لازم يموت. يا نهار اسود يا نهار اسود. عايش يلحقوه بسرعه. تنساي فاضل له طلقه على السوبر. مات. نايس حرقه من اوه هايبر تشينج من زيوس. اوه جامده من لوفي. سوبر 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 سوبر. صح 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 صح. داش من داش من. وحشه دي. مش وحشه هي حلوه من تنساي. هيخش يبني في الجنة. لا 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 لا. اوه يا عمري يا كل. مع اني صدوها بس لا لا لا. هتصد كولت هتلاقي اللي وراه. هتلاقي 8 بت. هي دي مشكله الكومب ده ان هو هجومي قوي. 3 بيهجموا. 3 بيهجموا. كريم متحمس لخسارة تنسى. لا يا عم والله عادي عادي. بس الشباب الاندر دوج دي اللي يعني. بص انا على فكره انا بحب اعمل زي ار بي ام كده بالظبط. اتاكا جادجت واسيب المكان جنبي واخد بالك يسرع الريلود او يجيب لي سوبر. بصراحه الماتش بتاعه صعب. بيجيب سوبر نفس اللي انا بعمله. كويس والله. انا الواحد طلع بيفكر كيك. زيوس عايزينك تجيب سوبر. ماشي ماشي حلوه الحرقه. دمروا التوريت. استغفر الله العظيم يا رب. Taking minimal damage from that amber, poking Luffy down when required. But Crazy Raccoon, despite an early lead, air quotes being used here, don't have any safe damage yet. Elevator playing so timidly as well. They do not want to let Crazy Raccoon connect to the safe, and they do not want to feed this super. يا ريت سيتامبو ما يجيبش سوبر هايبر تشارج تاني. احرق. لازم مويا يموت. لازم مويا يموت. لازم 8 بت ده يموت. كبيره دي من لوفي. جامده قوي دي. حلو. حتى زيوس بيدوج حلو. موت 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 موت. تلو ماشي ماشي ماشي. ما خدش نسبه عليه. سيتامبو لازم يموت. زيوس هايل. زيوس مش هايل. بيحاول ياخد اي نسبه. خلي بالك يا لوفي. الواد مويا ده بيلعب حلو قوي. اللي هو 8 بت بيلعب حلو قوي الصراحه. هو اللي عامل ازمه اصلا. دمه عالي وفاهم بيلعب كويس يعني. حلوه دي من زيوس. لوفي هايبر تشارج. ما حدش يديله سوبر. ما حدش يديله سوبر. ما حدش يديله سوبر. ما حدش يديله سوبر. والله يا جدعان الناس من انجي ده اللي هو زيوس ده بيلعب حلو قوي. نايس يا ابني. انا مش عارف انت جبت اللعب ده منين. سيتامبو معاه سوبر. سيتامبو معاه سوبر. هم خسرانين. هم خسرانين اصلا. تنساي يجيب سوبر. تنساي يجيب سوبر. لازم تخشوا. لازم نخش هم كمان. لا مويا دافع كويس. مويا دافع كويس. مويا دافع كويس.
كومب الاجريسيف ده هو اللي حرام. And so the sacred timeline is preserved. والله اليفيت لعبه حلو قوي، والله لعبه حلو، بس بكات بوني في الجون بامانه، بكات بوني في الهدف، فحلوه من كريزي يعني. لو كانوا خدوا اي بكات تاني ما كانتش هتعمل الاكشن ده يعني. بكات بوني عذبت شويه ار بي ام الصراحه خلته ما يعرفش يعني. لو تخلي ار بي ام هجومي يهجم بدل، لا هيبدع. هو ار بي ام اجريسيف شويه، مش يقعد يدافع ضد بوني وهو اصلا عليها رينج عليه. حلو لا الفيت بتلعب حلو قوي، وكريزي برضه. هتتجوز قريب؟ يس. امتى مش هقول لك امتى، بس هو قريب قوي قوي. الاحصائيات مويا، بص مويا جايب 8 كيلات، اربن برضه جايب دامج عالي، بس لا مويا عمل ازمه يعني. هو الصراحه شايف ان هو لا الام في بي زيوس، الام في بي بلا شك زيوس. So much health has to be cut through on this crazy raccoon roster that you can do all the damage in the water, but if you're not securing these eliminations and manifesting map control as a result of it, بكات تشك كانت هتبقى حلوه والله. ما اعرفش ليه ما خدوهاش، ما اعرفش ليه كريزي راكون ما خدتهاش او اليفيت يعني. في ناس كتير بتخاف من اللعبه بتشك. سيمانتك امبارح خدوا اقسم بالله فرتك الكوكب يعني، خلى الجيم مش جيم، خلاها عادي كانك داخل تلعب ضد ناس 200 كاس. بيلز روك بحس كريزي راكون ما بيلعبوش حلو قوي في النوك اوت، فنشوف كده. مبدأ اصلا ماب صعب كده، ماب مش سهل بأمانة. ماشي مو وكنجي مبندين، الاتنين مبندينهم، وتك وكيت حلو قوي. كيت برضه عشان الكومب بتاع كيت ارتي كده ده يعني بيزك ومعاه جين وكده والجو ده. ممكن ياخدوا جاس. هنا بقى بيبقى فيه شوية يعني يعني ممكن مثلا جاس ماشي، ممكن ياخد سبراوت بس بحيث ان هم ياخدوا كاونترات، فهم يكونتروا اللي هيكونتر. قصه كده قصه معقده. سبراوت مش هينفع طبعا. لاري انجلو مفيش مياس. انجلو كقناص يعني. طب ما عندك بيل يا اسطى، بيل احسن من انجلو بكتير. مش عارف ليه اخدوا انجلو. تقريبا زيوس يعني ايه، حاسس ان هو كونفي قوي، فاهم، مستريح في البكايه، بيعرف يلعب بيه. ممكن. انا شايف بقى تاخد ثرور عادي، ممكن تاخد سبراوت، ممكن تاخد لاري ولوري، مفيش اي مشكله. او ممكن تاخد جراي كنوع من جين وار تي معروف. او ممكن تاخد، بس كده مش هينفع تاخد. لا عادي ممكن تاخد ثرور، او ممكن تاخد اللي هو اسمه ايه اللي بيكسر ده، اسمه ايه اللي هو بيسحب الناس، مش فاكر اسمه ايه اللي بيسحب الناس ده. جراي يا ثرور، تاخد يا جراي يا ثرور، او مستر بي. لا يا جراي يا ثرور يا مستر بي. ريكو انترستنج صح؟ انترستنج. هو على فكرة حلو، بيتلعب هنا مش ضد القناصين. انا شايف تاخد بقى خلاص، ممكن تاخد ثرور مستريح، ممكن تاخد لاري حتى. ليه يا اسطى ليه؟ والله انا لو قدام اخد ثرور عادي مش هخاف، يجيني يسحبني يعني وكده. بس ماشي هم تقريبا راحوا البكات اللي هم مستريحين فيها اكتر، فتمام.
بس كومبو الكسر ده مش حلو يا جدعان، قلنا مليون مرة مش اصلا جين مع ار تي في المناطق المفتوحه بروك، يعني جين وار تي مع بعض بروك في المناطق المفتوحه، انت كده بتسهل له الدنيا. هو انتوا بس تقريبا عشان ريكو حلو الجوكس بتاعت زي حلو قوي الجوكس بتاعت ار بي ام برضه شغال، لازم يكسر ار بي ام الحته اللي تحت. اوكي اخيرا لقيت واحد بيكسر نفس الطريقه اللي انا بكسر بيها، والله العظيم يعني انا الوحيد تقريبا اللي بكسر الحته الشمال دي. انا قلت لكم عليها امبارح اصلا لما كان حد كان واخد بلوك. يعني ار بي ام كده في حركتين بيعملوا نفس الحركه اللي انا بعملها. نايس، معقوله هو لاعبي المفضل. اوكي حلوه دي من زيوس. تنسي بيلعب بالليل وحش السوبر ده. اوه سوبر. لا ده وحش قوي. ايه يا اسطى ده؟ حاليا اقوى بطل. ايوه ار تي اصلا بروكن قوي من زمان، من اول ما نزل يعني. اوف لا ما ينفعش نسي ياخد عليه الزاويه دي. ايوه حاول يرجعه كده. كمان مويا معاه سوبر. واو الماتش ده اصعب من الراوند الاولاني، الراوند دي اصعب من الراوند الاولاني. ممكن يضرب عليه سوبر. ممكن يسحبه. التنسي بيلعب حلو الصراحة. بيلعب حلو كده. المفروض ان هو يعني الدنيا صعبة عليه شوية بس لا. ماشي ار بي ام جاب سوبر، مهم قوي السوبر ده. تنسي حلوة الدخلة دي من تنسي. اوه عاش يلا تنسي بالك. يا لهوي يا لهوي على الار تي مع يا اسطى والله العظيم بروك بالكايه غبية قوي. بتكسر لمين؟ ده ار تي وجين مع بعض. ما اعرفش ليه عملوا كده، ما اعرفش. يا عم انا احسن منهم بروك. لا يا باشا انت دارك، ده انت كينج يا باشا. مش عارف لا ليه الغباء ده. ماشي عكسه تمام. حلو ريكو يلعب ضد جاس ماشي هتبقى صعبة عليه. عكس يا لو مش هسيبهم في حالي. كان لازم جراي او براول. الناس الغنية اختفوا. لا يا عم الناس الناس دي مركزة. يا نهار اسود ايه ار بي ام اللي انت عملته ده؟ ما هذا ضيعت جادجت على الهواء. ايه ضرب جادجت في الكسور اللي ما بيتكسرش. يا جدعان كلاية العيال بتلعب حلو قوي كلاية. بس استنى. اوه حلوة دي من لوفي. اوه تمام. انت كمان التنسي بتلعب بسرعة. تمام لا نايس. لعبت حلو المرة دي. تقريبا هو قاصد يسيب الوول دي تقريبا صح؟ ده تقريبا. لا استنى لحظة لا لحظة. هي تقريبا مقصودة ان هو يكسر يسيب الثلاث بلوكات دول، ولما كان هيكسر حد من صحابه قال له ما تكسرش، او هو فكر وقال لا مش هكسر، فراح جاي ضربها في الحيط. معقولة؟ اتوقع هي كده. ماشي هو بروك معاه هايبر تشينج بس مش هيعمل حاجة بيها. برضه لوفي في خطر قوي.
اوكي ضرب عليه ماشي هيرجعهم. فكره حلوه قوي. تنساي السحب. السحب يا ناس. الاثنين الاثنين الفكره حلوه والله. الفكره حلوه ان هو يديله سوبر ويخش يرجعهم ورا، بس كل واحد عاش على دم قليل. الفكرة حلوة. تنساي عامل شغل الصراحة، عامل شغل يعني ان هو بيلعب ضد كان اوه ماي جاد. Set on the line, Elevate have to win a 2 versus 3 against a combined 4 world champions on the side of Crazy Raccoon. Moy with the high pass, guaranteed the ball, and it's up to Luffy now. وخلاص مش حرام، يستحق. And I don't think there's a fruit in the world that can give him the power to take down the raid bosses that are Crazy Raccoon. Pops the super, but now knows it is over. Back into the gas bags, and that's 2 sets. For APAC number 1. صراحة شايف الدرافت يعني الدرافت ما كانش حلو قوي. الكات انجلو حتى لاست بيك كان بروك برضه مش اجمل لاست بيك خالص. كان في حاجات اجمد ممكن ياخدوها. تنسى بقى يقعد يحييهم ويقول له انا لا ده البتاع مكتوب عليها تنسى من ورا. حد يجيب له واحدة بقى عشان اكتب عليها. That is often what these knockout rounds boil down to, Ready. Getting a 3v2. It's really hard to lose those if the gas isn't already basically surrounding you. And because both teams are playing these long-range poke cops that have kill confirms, right? We of course have Cookie Popper. حرام كم جيم باقي؟ هو فاضل بعد الماتش ده جيم ماتش كمان خلاص. Taking one kid can be the difference between كلها بتاعت ستة. حتى لو من غير كلها ستة مش راوند برضه. لا دي بي اس فيهم تنساي. يا لهوي بستة كل كمان. يا لهوي. فكرة غبية يا اسطى. فكرة غبية. موضوع بروك ده فكرة غبية قوي. allowing an easy cookie popper pick up here. Tensai on the Rico. ليه انجلو؟ والله انجلو وحش. وار تي سوري وبروك لاست بيك ما كانش موافق. ابلع. حاضر. ليه حويس ما بتحبش تتكلم عن حاجة؟ عادي اتكلم عليها ليه؟ اوه رينج اوف فاير. الله الماب ده عشق بالنسبة لي. اكيد انتوا اغلبكم بتكرهوه اكيد، بس انا بعشقه يعني. هو ماب جميل قوي. زيوس كان احسن بروك سبحة اهم من شيء لا تنسى ان شاء الله بجد. الكومبو كله غلط. مش عارف هما ليه مع ان الناس دي بتعرف تبيك. مش عارف هي فكرة براول مثلا ولا لاري ولوري ضد جين عادي يعني. جين هيعمل ايه يعني؟ ما كانش في حاجة تكسر. كلانسي كده على طول وش كده. طيب مين مفتوح؟ بيني مفتوحة؟ لا بيني لو كانت مفتوحة اوف ماشي. بيني وبين ريكو على فكرة هنا حلو. امبر برضو كويسة. بايرون برنس لو بيزك. bring in later in the draft, but they actually managed to make it work yesterday, so why not go for it now? حلو بس play a mid over here. محتاج كده انت كناس، لازم كناس. ولا ايه بقى تخش تديها واحدة كيت بقى والفانكي كيت صح؟ Once more, Elevate don't get the value they're looking for out of it.
but he's just such a هيديها great كت. to long range brawler. The kill confirmed لولا protection. We ماشي. saw how good كت. it was earlier. Lola will come out ولا here. يخاف. That ego really letting you fight a little bit longer on the point and increase your damage output. It's definitely what makes her such an ideal pick here. كت داريل. Two brawlers from Elevate that should be pretty good in the tanks. And كنجي وكنجي مفتوح. And now either RBM or Luffy are out to play. So it'll be Luffy that اوه ار will بي ام stole كمان the بيلعب show بيه. ده انتوا just على yesterday, ده or انتوا will the هتتفلقوا. RBM team tank specialist ده انتوا take the هتتفلقوا. reins of the sushi master of the maybe come down to بوكو which لا يا brawler عم is بوكو gonna ايه be لولا more اندر advantage. ريتد. صح Depending صح on the last pick out here, صح. Surge going to be getting some ماشي free سيرجي levels مفتوح. off this Kenji as long as لولا he's جميلة جدا And we هنا talked كمان. about, you know, comment counters وبالذات from ضد Kenji جاس tanks, حلوة قوي وضد The لو Elevate اوه composition is already very يعني hostile بكاية to حلوة. tanks. Very high انا الصراحة damage كنت احب brawlers with بيني decent اكتر. range بيني in Clancy يعني and Lola, so that's not an بيني option. وبيل او Crazy بايرون Raccoon حتى. going for انا the بحب surge بايرون هنا alongside قوي. the Gus وبيني and the Loon. بس ده كت بان. لحظة كت بان. انا عمال اقول Again, both teams كت fancy كت these بان brawlers اصلا. that only get stronger as the game goes, and it's Elevate's last chance to stay alive. غاز حرفيا بيلعب بكل ماتش من بداية البطولة. بص غير ان داس قوي يا اسطى. في ابطال برضو كتير يعني بتتبند. يعني القناص هنا برضو بيل هنا جامدة قوي. بيل قدام لولا موت. المهم عايزين لوفي اللي هيلعب بكنجي. ار بي ام بكلينسي ماشي حلو. بس عبال ما يجيب السوبر حوار. Aggressive to defend that left side. عبال ما يجيب السوبر حوار. Some percentage here. RBM yet to get a hit in this game. Get his first one just there. It's an awkward spot for the cleansing. حلو الهيل ده. He's trying to get some damage. حلو. Free damage for Moya as RBM heads home with his اهم tail حاجه between his سيتامبو ما legs. يجيبش سيتامبو جاب السورجيز. مين اللي بيلعب بالمويا؟ مويا يخرب بيت لعبه. ايه ده فارق الدنيا بلو. بص بيحب في ار بي ام ان هو بيفكر. هنا مش ظابطه ناكس. بس المشكله استعبان وتاخد الوقت ده كله. لوفي الكل. لا يا اسطى وحشه. كانت مهمه قوي انك تجيب كلها. مويا معاها هايبر. And then there's the super that gives invulnerability, so Luffy can't actually attach Chitapo at all there. Very awkward matchup for the Genji. Chitapo now flashing that super as well, knows he can dodge away. Luffy has to use a gadget now, maybe looking at Tensai, who just bubbles himself. And Crazy Raccoon look indomitable on this point. Elevate, nowhere to be seen. Crazy Raccoon, absolutely indestructible on every single lane. انا متفائل. انا متفائل ان هم يكسبوا راوند على الاقل. الراوند دي متفائل والله. هيلعبوها صح شويه. اهم حاجه بس مويا ما يفضلش يجيب سوبرات كده. يا لهوي تنساي نفخ. بس نفخ لولا. يا لهوي ده كله كسب. ماشي لوفي خش بسرعه. خش حاول تعمل قلق من الجنب. اقتل سايتامبو. ايوه اشتغل. بس بدأ تشريح. يبقى خلاص الجيم كده بقى فيه شغل. الجيم اللي فات ما شرحش ولا تشريح. سايتامبو جاب الليفل الرابع. دين Luffy wants to dive in, but أيوة Chitapo is صح. basically unkillable right now. صح With that من super الاثنين. available, Zeus tries to get away. Freeze frame used in order to try and play from behind that ego. Luffy's got nowhere to ما go. يضرب Yet السوبر. another بس هو جاب gadget السوبر. use. And now we're ار an بي even ام لازم game. يجيب ليفل. He's outranged absolutely everywhere. Wants to get this back right, but he's gonna have to face Chitapo with the super as well. You see the super in for ماشي. CR looking for the next kill before they can يا لو actually سايتامبو لو في ليفل سادس كان زمانه جابه. جاتش دي بتاعت تنساي جامده قوي. Luffy gets taken down. Chitapo benefits there from Tensai's super. اوكي ار بي ام جاب الليفل الثاني. جاب له كيل. ار بي ام هيبدا يشتغل.
Shitapo brings the Lola down and Luffy v Shitapo, an anime battle to end them all. اوه يا عمري ار بي ام والله نايس يا ابني نايس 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 يا ابني نايس والله العظيم الولد بقلل الامكانيات بيعمل شغل. اوكي اوكي ضربه سوبر اوف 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 شباب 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 قلت لكم هيكسبوا الراوندة دي. حلوه موت حلوه موت والله حلوه موت. الكنجي اشتغل شويه بس الار بي ام الجو اللي عمله تحت ده يعني عمل شغل حلو. جاز بيلعب حلو، جاز بيبدع، جاز كان مبدع الجيم اللي فات واللي قبل، بس هي الدخله اللي كانت من الشمال دي كانت حلوه. مين برايك هيكسب البطوله؟ هقول لك استنى. هقول في الاخر يعني. تمام ار بي ام بس لو يجيب ليفل 3. مين اللي بيلعب بلو ده؟ يا اسطى الواد ده جامد، الواد مويا ده جامد. كلهم الدنيا لازم لوفي يجيب سوبر. اوه لا غلط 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 غلط. اوكي ار بي ام اوكي ار بي ام. اوه لا مويا ده برنس، مويا ده شبح. ار بي ام قريب قوي من الليفل التاني. ماشي ماشي. لا يا اسطى لا يا اسطى اسمه ايه ده مين؟ كنجي سيتامو بيلعب حلو قوي ضد. ماشي كلها مهمه دي، كلها مهمه قوي. اوكي ليفل 3 جيج اتفرج بقى يا باشا على الار بي ام بليفل 3. اتفرج واستمتع. اوه تنساي مين؟ سيتامبو لف بيز يا عمري يلا يا رب يلا اقسم بالله مفيش مره يلا كده بتاع ده خذلتني والله العظيم مفيش مره خذلتني يا جدع. يا ريتني كنت عملت فيديو افضل. خلاص داخله عادي. يا ريتني كنت عملت افضل اللعيبه المظلومه عشان كنت اعرفهم، بس ان انا توقعي حلو. عاش قوي والله العظيم جيم جامد. الماتش ده جامد يعني احسن ماتش النهارده النهارده. الليفيت عامله شغل مش طبيعي. كريزي راكون برضو بصراحه مبدعين يعني، بس اللي بتعمله الليفيت ده مش طبيعي. اوه 2 اسكي مع اورا رومنتادا. اسكي هي مش رومنتادا ولا حاجه، ما كانتش من الصفر يعني، ما كانتش من الصفر، كانت 2-1 عادي يعني. عبد الله محمد تسلم حبي على 5 ريال. هو ايه موضوع اللايك ده؟ هو انت ممكن على الدونيشن تحط لايك؟ حلو الموضوع. تنساي عنده عقدة مع الاتنين. ليه؟ اوه بص تنساي، بص تنساي يا لهوي 360 12 كيل زي ماشي عادي. بص كله لعب حلو الصراحه. مويا حتى احساسه وحش بس لعب حلو يعني، مش بتحسبش بالاحصائيات عموما. للحين ار بي ام هو الام في بي. الماتش ده طبعا، او لا ممكن لوفي على فكره ياخدها عشان كان بيلعب بكنجي. بس يعني احنا ما بنتكلمش على الماتش كاحصائيات، احنا بنتكلم على الجيم بلاي. عملت ايه، دخلت ازاي، غيرت خطتك، ده اللي بيحدد الام في بي. دبلز حلو الماتش ده.
It all comes to a head here. حلو الماتش ده هو يورينا. People have been saying these demigods are crazy raccoon. They've been shown to bleed, to be fallible. في مشكلة في We've الستريم. seen mistakes from them over the course of this tournament. They have الستريم بيلاج، انا عارف الستريم بيلاج. every single one of their matches now. الستريم بيلاج شوية. Actually, this one, no exception. Double swoosh coming up for our last map. Amber's open, Gene also available, and quickly, Gene snapped up. الستريم بيلاج شوية مش عارف ليه. On this map, the fact that it's been left open is definitely a statement here. You got to pick Kenji, right? Surely, I mean, into the Gene, you can't get blasted away, but he's gonna run out of those after some time. Yep, lamp blowout only has 3 charges unless you have a gear. في لاج شوية في الستريم عندي ظاهر قوي. Do they succumb to the new hotness? To باين this new باين. era of Brawl Stars and pick up the Kenji here to try and get themselves into the semi-final? No, Surge is going to be the answer. They're allowing a Kenji pick potentially from Elevate. Can this be exploited in the draft? Totally. ظبط هو ظبط. Out here. ظبط. Stuff that soaks up Surge's damage is going to be his major weakness. And Elevate can totally sneak up on one of these lanes, but it's going to be a tall task because Surge, as a brawler, he's slow. He's going to benefit a lot from these bushes because he's معلش انا كنت واخد بالي ان في لاج ظاهر عندي بس خلاص النت اتظبط. to encroach on the left side.